بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مبدئيا أنا حابب أشكر كل الناس اللي حضرت على الثقة وعلى الاهتمام بالموضوع ككل يعني عموما. أنا ما اتكلمتش قبل كده بخصوص نوشن على السوشيال ميديا خالص، ويعني كان كلامنا كله استثمار وبورصة وحاجات زي كده، ولكن الثقة والترحاب الجميل اللي أنا شفته من الناس ده حاجة ساعدتني جدا يعني بصراحة. فإن شاء الله النهاردة السيشن مدتها ساعة بإذن الله يعني. مش هنطول عن ساعة مهما حصل إن شاء الله. خلونا نبدأ مع بعض كده. ده اسم الكورس. الكورس فكرته كلها إن هو هياخدك من إنك راجل مبتدئ لسه لا تفقه شيء عن نوشن وما تعرفش أي حاجة عنه، لأنه هيخليك راجل بتحقق ربح من نوشن. كل ده ستيب باي ستيب إن شاء الله. ف ايه الاجنده بتاعتنا النهارده وايه اللي عندنا النهارده؟ اول حاجه، انا مين؟ لسه مش هقول لكم انا مين دلوقتي. ايه هو نوشن؟ نوشن استخدامه بشكل بيرسونال عامل ازاي، واستخدامه بشكل بروفيشنال عامل ازاي، واستخدام نوشن كفريلانسر هتستخدمه ازاي انت كفريلانسر لو عايز تشتغل بنوشن وتدخل منه دخل. آه ليه تاخد الكورس معايا بتاع نوشن، وايه هي الاوتكمز اللي ممكن تعود عليك من اخدانك للكورس ده. واخر حاجه خاتمه لطيفه هنقفل بيها ان شاء الله. اول حاجه، انا مين؟ انا عبد الرحمن. بسيطه جدا مش محتاجه حاجه. اللي يعرف عني يعرف ان انا مثلا كونتنت كريتور، سواء على الفيسبوك او يوتيوب او اي حاجه زي كده. كنت بتكلم في البيرسونال فاينانس، سواء بقى بورصة، استثمار، حاجات زي كده، شوية برودكتيفيتي، شوية ماركتينج، شوية إدارة. نوشن كان هو الجندي المجهول في خلف الكواليس في القصص بتاعتي دي كلها، ولكن شاء له القدر بقى إن يظهر وياخد فرصته في الساحة يعني. وأخيرا أنا مهندس اتصالات. ويعني دي أول وآخر مرة هتقعد فيها مع مهندس ويقول آخر حاجة إن هو مهندس، ما يقولهاش في الأول يعني. يلا المهم. طيب، أيوة، الناس اللي بتعمل رياكشنات دي بصراحة بتلحقني يعني. فكرة إن أنا ربنا ما يكتب عليكم إن أنتوا تقعدوا في ميتنج تبقوا بتكلموا نفسكم، وفي نفس الوقت أنا مش قادر أفتح المايك عشان خاطر الأعداد وكده. فاعذروني والله. طيب، إيه هو نوشن؟ أنت ممكن دلوقتي حالا تكون معلوماتك عن نوشن شبه، يعني سبحان الله هي السلايد توافقت مع الصورة، بس أكيد معلوماتك ممكن تكون قريبة شوية من الشكل اللي على الشمال. هو ده تخيلك عن نوشن، وهو ده تعريفه بالنسبة ليك دلوقتي. بس احنا إن شاء الله هنحاول خلال السيشن دي إن احنا نفرد الخط ده ونخليه خط مستقيم كده، حتى لو هيبقى فيه شوية عوجان، بس إيه، هنلحق يعني. آه نوشن ببساطة هو ويب ابلكيشن. ويب ابلكيشن يعني ايه؟ يعني هو ابلكيشن انت بتقدر تستخدمه من اي براوزر، بتقدر تفتحه يعني زي ما بتفتح بالظبط فيسبوك واي ويب اب انت بتستخدمه على البراوزر. فكرته ايه؟ هو شبيه كده بحاجه شبه السوفت وير ديفلوبمنت. عارف مثلا لما بتجيب شركه سوفت وير تقول لهم والله انا عايز ابلكيشن بيعمل واحد اتنين تلاته اربعه، فالشركه تقول لك والله حاضر هنعمل لك المتطلبات دي بالسعر الفلاني. وبيبقى عندهم بقى هم سوفت وير ديفلوبرز وبيستخدموا لغات برمجه عشان يعملوا الحاجه دي. عندنا الوضع في نوشن مختلف شوية. انت بتقدر تحقق متطلبات سواء بيزنس او متطلبات شخصية، ولكن بدون ما تكتب سطر كود واحد. يعني الموضوع كله بيكون شوية تلاعب بالبلوكس وشوية فهم للمفاهيم الأساسية ورا الديزاين نفسها. بتقدر من خلال الكلام ده ان انت تبني الويب ابليكيشن ده. قصدي بتقدر تبني، انا اسف، السيستم اللي انت عايز تبنيه من خلال الويب ابلكيشن. نوشن تقدر تحمله على موبايلك سواء اندرويد او اي او اس، تقدر تحمله على الكمبيوتر، تقدر تستخدمه من جوجل كروم مباشرة من غير ما تحمله. ولكن افضل تجربة هتاخدها هي اللي انت هتاخدها لما تستخدمه من على البي سي بتاعك.
وهو ما بيتطلبش اي متطلبات، يعني سواء ممكن تشغله بويندوز 7 عادي، مش هيقول لك لا يعني. طيب، لما هتيجي تفتح نوشن، بداية هتروح على كروم وتكتب notion.so. هيروح بيك لموقع نوشن، وكأي موقع هتلاقي على اليمين خالص فوق مكتوب لك لوج ان او ساين اب. هتعمل ساين اب عادي جدا كأنك بتعمل اكونت في اي مكان. هيطلب منك انك تكتب الايميل بتاعك. معلش اعذروني، هتلاقوني بلاج ساعات كده عشان خاطر في ناس بتخش الميتنج، فبروح ادمت وارجع تاني، فالموضوع موتر جدا يعني. هتكتب الايميل بتاعك وهتعمل يعني هتعمل كرييت للاكونت. هيطلب منك الكود اللي هو بعته لك. هتلاقي وصل لك على الايميل ايميل بالمنظر ده كده. لو دوست على اللينك اللي بالازرق ده، هيوديك دايركتلي على الساين ان بيج، بحيث انك تدخل بقى فيها بياناتك، او تاخد الكود ده كوبي وتحطه هنا وتعمل كرييت وتخش برضه على نفس الصفحة. دي الصفحة اللي هتطلع لك. الصفحة دي المفروض ان هي بتكتب فيها اسمك، تحط صورة set باسورد وتعمل continue. الناس اللي دخلت احنا ما فاتكوش كتير يعني، انا بس مجرد عرفت نفسي وهزرت شوية وبس كده، ما تخافوش. طيب، بعد ما بتعمل كده بيطلع لك بيسألك، بيقول لك انت هتستخدم نوشن للتيم بتاعك عشان خاطر تنظم شغلك وتنظم شغل فريقك، ولا هتستخدمه لاستخدام شخصي، ولا هتستخدمه للدراسة بتاعتك. طبعا هتقول له بكل صراحة ووضوح، فكك من شغل المصريين، مش هنحور عليه في حاجة. أه هاخدكم بقى شوية وابعد بعيد عن نوشن، ويعني عشان خاطر اديكم كم مفهوم اساسي كده، وبعد كده ايه هنرجعوا له تاني ان شاء الله. اللي قدامكم ده سكتش. السكتش ده معلومة بديهية جدا يعني، بس السكتش ده احنا مسكناه في الكلية، وفي منكم اللي كان معاهم في الدراسة في المدرسة وما شابه. السكتش ده كان اكتر ما يميزه بالنسبة لي انا يعني، واللي خلاني اربطه بنوشن، هو ان انا باخده معايا في كل المواد، وتقريبا محاضرات سكاشن. السكتش بيكون متقسم لتشابترز، يعني الديفايدرز اللي هنا دي بتكون انا اللي كنت بستخدمها يعني ايه، بفصل بيها ما بين المواد. والله ساعتها يعني كنت بدخل ترمين على بعض كمان، من قله المحتوى اللي كان بيكون في السكتش. طبعا نو اوفنس لاي حد دحيح معانا في الميتنج، طبعا يعني سكتش واحد مش هيكفيه اكيد، بس ايه خليك ماشي معايا. فكره السكتش ده ان انت بقى ايه لما بتفتح مثلا، هنقول ان انت في اول شابتر ده هتذاكر ماث، هنا هتذاكر فيزيكس، هنا هتذاكر كيمستري، هنا انجلش مثلا يعني. فلنفترض انك فتحت اول شابتر وقررت ان انت هتبدا تذاكر الماس، وفي اول صفحه في السكتش رحت قلت انا هحط التو دو ليست بتاعتي، ورحت عامل تو دو ليست وراسم المربع كده اللي انت هتعلم فيه صح، وبدات تكتب ايه الليكتشر 1، ليكتشر 2، ليكتشر 4، وهوب اكتشفت ان انت واقع منك ليكتشر 3. فانت وقفت كده شويه وفكرت، اللي هو يعني كعاده اي واحد جايب سكتش جديد ما بتحزن، فاهم؟ اللي هو انت بوظت المنظر العام للسكتش يعني، ما بتبقاش عارف بقى. طب انا هشطب دلوقتي، ولا انا يعني انا راجل كبير برضه، مش بتاع كوريكتور وجوم يا جدعان والكلام ده كله، ولا انا هعمل ايه بالظبط؟ فبتقرر ان انت ايه تتصرف بقى، كله حسب طبيعته يعني. بس تخيل معايا بقى لو انت ال البوكس البوكس اللي عندك ده، لو كان البوكس ده انت تقدر تشيله وتحركه تنزله سطر، والسطر ده تكمل فيه وتحط فيه المحاضرة الثالثة عادي جدا ولا كأن حاجة حصلت. أعتقد دي حاجة على قدر بساطتها وعلى قدر ما هي تبان يعني مش الدرجة دي هو ده نوشن يعني يا جماعة، لا يعني. بس على قد ما هي بسيطة كده، على قد ما هي تديك إحساس اللي هو إيه، أنت إن كنترول، أنت ليك سلطة، أنت متحكم في الموضوع معانا. لو تخيلنا بقى فكرة ان انت هتشيل السطر ده وتحركه وتنزله تحت وكده، فاحنا بنتعامل مع السطر ده ان هو شبه الطوبة كده، عارف انت اللي هو ايه، هو مش حاجة ثابتة، لا هو حاجة انت ممكن تمسكها تحركها تاخدها توديها تجيبها كده يعني. الطوبة بقى عندنا في نوشن اسمها بلوك. اي حاجة كل سطر في نوشن بيتكتب اسمه بلوك. كل سطر له هوية، يعني زي مثلا انت في التو دو ليست حطيت فوق عنوان،
العنوان ده، السطر ده بقى اسمه عنوان. طب والسطر بتاع التو دو بقى اسمه سطر تو دو. يعني كل سطر ليه الفيتشر بتاعته. طيب السطر ده موجود جوه ايه؟ موجود جوه صفحة. يعني انا كان عندي صفحة، الصفحة دي فيها التو دو ليست بتاعتي. الصفحة بقى في السكتش ده موجودة بداخل الشابتر، والشابتر موجود بداخل السكتش. ميزة نوشن بقى، والميزة الكبرى بتاعته كمان، ان هو ما عندهوش فكرة ان صفحة واحدة بس جوه الشابتر وبعد كده من الشابتر للسكتش. لا، تخيل بقى معايا ان انت مثلا فتحت الشابتر ورحت عامل سطر كده كتبت فيه المحاضرة الأولى، وبقى معاك بقى ايه عصاية سحرية كده تدوس على المحاضرة الأولى يقوم موديك جوه صفحة تانية جوه المحاضرة الأولى، تروح حاطط فيها بقى ايه عناوين المحاضرة دي، وتروح حاطط فيها الحاجات اللي انت هتشتغل عليها جوه المحاضرة دي، وتروح داخل دايس على حاجة تانية من اللي انت كتبتهم يقوم موديك في حاجة تالتة. الكونسبت ده هو اسمه النستد بيجز، الصفحات المتداخله. صفحه جوه صفحه جوه صفحه، زي ما انت هنا كان عندك سكتش جواه شابترز وجواه صفحه جواه بلوك. لا، البلوك ده بقى بالنسبه لنوشن، هو نوشن ممكن يشوف اي حاجه ان هي صفحه ويفضل يخش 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 لحد ما اعماق الموضوع تيجي معاك بقى. لو ما فهمتش الموضوع بشكل كامل دلوقتي هتفهمه معايا في الخطوه اللي جايه دي على طول. دي كده منظر الهيراركي بتاعت نوشن، هبقى اوريها لك دلوقتي كمان شويه. المنظر ده مثلا نتخيل ان السكتش ده هو الورك سبيس، والشابتر ده هو رايتنج، والصفحه اللي كانت جوه اللي احنا كتبنا فيها التو دو ليست هي البوك. وجوه البوك انت كتبت سطر اسمه 10 ستيبس، وبعد كده بقى العصايه السحريه جت وجا دورها عشان تدخلك بقى شابتر 1، بعد كده ريسيرش، وريسيرش تحتها درافت، وهكذا. طبعا الموضوع ده انت ممكن ما تدركش دلوقتي قد ايه هو باورفول، لان انت مثلا ما استخدمتش حاجه زي كده، ولكن هتدرك قدام ان شاء الله. يعني مش هسيبك غير اما تدرك كل ده بقى. او الصفحه دي بالترتيب كده، الصفحه دي بتكون موجوده جوه ورك سبيس. السكتش ده عندنا في نوشن اسمه ورك سبيس. يبقى بالترتيب كده الهيراركي بتاعتنا ايه؟ ورك سبيس، جواها صفحه، جواها بلوكات. البلوكات دي ممكن هي كمان تبقى صفحات نستد جوه الصفحه دي زي ما احنا شايفين قدامنا هنا كده، وتمشي بقى الموضوع ايه، يمشي بالشكل ده. يبقى كده بالترتيب هنرجع تاني هنا. بعد ما هختار الباكج اللي انا هخش فيها سواء استخدام شخصي او استخدام سكول او للتيم بتاعي، بروح هلاقي نوشن فتح لي الصفحة دي. نوشن بيديك زي ستارت كده في الابليكيشن اول ما بتسجل فيه، بيديك الزقه بتاعته اللي هو ايه، عشان ما يسيبكش تايه، وعشان السمعه اللي طالعه عليه والناس اللي كارهاه والكلام ده كله. فايه، بيديك الطلعه دي. انا طبعا في العادي بعمل كلير تمبلتس لما بكريت اي اكونت جديد، بس هنا ما رضيتش اعمل كلير عشان خاطر ايه، اسيبكم تتفرجوا معايا يعني ونبص على الحاجات دي سوا بالترتيب كده. المنظر اللي قدامك ده، المنظر الكبير ده، هو ده الورك سبيس. الورك سبيس دي بتبقى اسمها الظاهر هنا. دي نوشن بيكريتها لك اوتوماتيك اول ما بتسجل له اسمك، اللي هو بيبقى اسمها مثلا هنا عبد الرحمن ادريس ورك سبيس. الورك سبيس دي جواها ايه؟ جواها صفحات. الصفحات دي اهي. الصفحات دي تقدر تعتبرها هي الشابترز الاساسيه. هي دي اللي انت لو دوست على اي حاجه فيها هيفتح لك بقى ما بداخل الشابترز. جوه بقى لو تاخد بالك هنا الهايلايتر على صفحه اسمها او شابتر اسمه getting started. getting started ده طالما الهايلايتر عليه فهو ده اللي مفتوح قدامي هنا على اليمين. بيتكون من ايه؟ كل صفحه في نوشن او شابتر له تايتل. التايتل ده بيكون هو ثابت في البيج، ما بيتكررش غير مره واحده بس، بتلاقيه بولد كده وكبير. بتسميه بقى باسم الماده، بتسميه تو دو ليست، بتسميه زي ما هو مسمي كده عندك جورنال تاسك ليست على حسب الحاجه اللي انت بتعملها يعني. وبعد كده عندك تكست بلوك. تكست بلوك هي الحاجه الاساسيه، هي بالظبط كده شبيهه في السكتش اللي انت بتستخدمه في الدراسه، شبيهه بالسطر. عارف انت اللي هو انت بتكتب سطر من حاجه، الجمله اللي انت بتكتبها هي بتترجم هنا لتكست بلوك. بعد كده ده منظر التو دو ليست، وده منظر وهنا دي التوجل ليست، بس انا ما كتبتهاش يعني. كل البلوك دي وكل الفيتشرز دي هنعرفها بالتفصيل الممل وهنمشي فيها واحده واحده. بس يعني الجزء ده هو الجزء الاكثر مللا في السيشن، وطالما انت عديت منه بخير فانت ايه ان شاء الله هتعدي الباقي بسلام يعني. خليني بقى اخدك دلوقتي ونروح
ونروح نجرب نوشن سوا. كده انتوا شايفين المفروض صفحة نوشن، دي الصفحة اللي احنا كنا واقفين عندها من شوية. الصفحة دي زي ما انت شايف كده، قلت لك كنت تقدر تاخد الحاجة وتحركها. اديني هنا اهو باخد الحاجة واديها واجيبها براحتي. تقدر تكتب جملة هلو نوشن اكسبرت، وهكذا. فكرة مفهوم الصفحات وتقسيم الصفحات تقدر تشوفه معايا على الشمال اهو، زي ما قلت لك. هنا مفيش صفحة داخلية، هنا في صفحات داخلية، وهكذا. فهي دي كده الواجهة بتاعت نوشن، والاستخدام بتاع نوشن بكل بساطة هي دي حرية الحركة بتاعته. هو ده المنظر العام. انت بقى تقدر تتك على التاسكات بتاعتك كده، تحط اللي انت عايزه، تبدأ بقى تنشئ صفحات جديدة من هنا، تعمل صفحة بالاسم اللي انت عايزه ليها، وهكذا. يعني ده كده باختصار شديد ما هو نوشن يعني. هنيجي دلوقتي نعرف ايه؟ هنعرف استخدام نوشن للبيرسونال يوز. لو انا هستخدم نوشن دلوقتي كشخص هستخدمه ازاي؟ اقول لك تستخدمه ازاي. ده يعتبر انا هجيب لك امثله من حاجات شخصيه بتاعتي انا، هعرضها عليك وهشرح لك يعني ببساطه هي ايه. ده مثلا مثال لاول حاجه انا بستخدم فيها نوشن، البوك شيلف او رف الكتب زي ما بيقولوا كده. ده بيديك قدرة كبيرة جدا على ان انت تنظم كتبك. الكتاب الواحد بتكون عارف انت مثلا بدأت في قراءته امتى، هتنتهي من قراءته امتى، آه، اسمه ايه، مين القارئ، مين قصدي مين الكاتب بتاعه، لينك الكاتب ده على جود ريدز، الجنرا بتاعت الكتاب ده ايه، طب الكتاب ده معاك هارد كوبي ولا بي دي اف ولا كيندل، طب اللغة بتاعته، طب كل ده، كل دي داتا انت بتقدر تدخلها في نوشن. مثلا انا بدأت الكتاب النهارده عايز اخلصه كمان شهر، فيقول لي اقرأ كل صفحة قد كده. كل دي حاجات انت يعني انا بنيتها فيتشر فيتشر بايدي. يعني هو نوشن ما بيدكش الحاجات دي كلها، انت اللي بتقعد تبنيها واحده واحده. وطبعا في خلال الكورس ان شاء الله احنا هنبني الكلام ده كله مع بعض سوا. وانت يعني هتعمله بايدك، فما تتخضش من الشكل اللي انت شايفه قدامك ده. تاني حاجه بستخدم فيها نوشن هي السبسكريبشنز تراكنج. الاشتراكات بتاعتي او الفواتير زي ما تقول كده اللي انا بدفعها. انا طبعا هنا جايب لكم الفيو بتاعت الاشتراكات اللي منتهيه بالفعل او انا لغيتها. يعني نوع من انواع البرايفسي شويه، عشان الاشتراكات الفعاله لقيتها هتخترقني تماما يعني. هنا بتقدر تعرف مثلا الفاتورة دي بكام، وبدأت يوم كام وهتنتهي يوم كام، والحالة بتاعتها ايه، طب الانترفال بتاعتها ايه، طب انا مثلا عايز نوتيفيكيشن قبلها بيومين يقول لي طب ادفع الجمعية الفلانية، او يقول لي جدد الفاتورة الفلانية، وهكذا. فنوشن هنا القوة بتاعته في ان انت بتحط الحاجة جواه وبتنساها بقى خلاص. ودي نفس الفكرة اللي كان بيدعو ليها ديفيد ألان في كتابه Getting Things Done. فكرة ان الدماغ هي أداة ل... لإنتاج الأفكار وليست أداة لتخزين الأفكار. فأنت من الاستخدام الخاطئ إن أنت تستخدم دماغك عشان خاطر تحتفظ بمواعيد أقساطي ومواعيد فواتيري ومواعيد تجديد باقة الموبايل وهكذا يعني. بل بالعكس، يعني الاستخدام ده يعتبر مفيد كمان آه، في حتة إن أنا باقة الموبايل بجددها قبل ميعادها، فأقدر أحتفظ بالوحدات بتاعتي وهكذا. يعني فحاجات كتيرة بتكون مفيدة ليك، مش مجرد بس بتشيل من عليك عبء ومشكلة. طب هنا البروجكت تراكنج او تتبع المهام بتاعتي والمشاريع بتاعتي. طبعا ده جزء من نظام اكبر اسمه البارا. نظام البارا ده هنتكلم عنه برضو، وانتوا يعني الناس ان شاء الله اللي هتكمل معانا في الكورس هتبني النظام ده بايديها، بلوك باي بلوك وفيتشر باي فيتشر. نظام بارا فكرته ان هو بياخدك كده من حياتك وهي كنافه، بيخليها ايه يعني، بيخليها مش كنافه، بيخليها كنافه شعر، عارف انت اللي هو ايه بقى، تلاقيها بقت سايحه كده خلاص بقى. انت الدنيا معاك اتظبطت وترصصت، وما عليك الا انك بس تشتغل. اوعى تكون فاكر الحاجات دي بتحل لك مشاكلك، لا، انت ده بس بيسفلت لك الطريق. بس انت لازم برضه تحط بنزين وتمشي بقى، فاهم؟ فالفكره هنا في كده، الفكره ان البروجكتس دي مثلا هنا ده فيو من الفيوز بتاعت البروجكتس بتاعتي. هنا كل بروجكت جواه بقى انا بدات البروجكت ده امتى، هنهيه امتى. مثلا ده البروجكت بتاع كورس نوشن اهو، وان انا اخلص الكونتنت بتاعه.
طب البروجكت ده انا مثلا الاوتكم بتاعه ايه اللي لما هيحصل هبقى انا كده خلصت البروجكت ده بنجاح. طب النكست اكشنز بتاعته ايه؟ كل ده بعلاقات وربطات ما بين الداتابيزز وبعضها. ولو ما تعرفش يعني ايه داتابيز جوه نوشن ما تشغلش بالك خالص. انا عارف ان انا ممكن ساعات لساني يخني واقول مصطلحات ممكن تكون ادفانسد شويه، ولكن اعذرني يعني. كل ده انت هتتعرف عليه بشكل اعمق بكتير جوه الكورس، وهتبنيه بايدك. هتتمرمط يعني بلوك باي بلوك. هنا ده مثلا ده نوشن بورتفوليو. فكره ان انا بتعامل مع عملاء، بقدم لهم شغل على نوشن. مفيش عميل ما بيطلبش بورتفوليو، مفيش عميل ما بيبقاش عايز يعرف انا شغلي ايه او عملت ايه بنوشن قبل كده. فبتكون نبذه كويسه جدا ولفته كويسه جدا عني لما ابعت له البورتفوليو بتاعي وهو مبني على نوشن كمان. ساعتها بيحس اللي هو انت لا انت جامد تمام كده. البورتفوليو ده انت هتعمل زيه برضو لنفسك بالبروجكتس اللي انت هتبنيها خلال شغلنا مع بعض ان شاء الله خلال الكورس. وهتقدر تعمله كمان احسن مني، لان تخيل لما كل واحد بقى ايه يفكر بدماغه كده وينظم ويبدع بدماغه، الموضوع اكيد هيبقى الطف بكتير يعني. اخر حاجه بستخدم فيها نوشن هي الاستادي بلانر. الاستادي بلانر دي يعني دي كنت عاملها وانا في 5 كليه يعني من سنتين تقريبا. دخلت جبتها لكم والله ورجعتوني للذي مضى. هنا كنت مقسم المواد بتاعتي، وجوه كل مادة بقى كنت حاطط التاسكات اللي عليا في المادة والاساينمنتس ودرجاتي والمشاريع اللي الدكتور طالبها ومواعيد المحاضرة والسكاشن. حتى وصلت بيا الحال ان انا كنت كمان بذاكر جوه البروجكت ده، يعني جوه المادة بذاكر جواها بقى. و... وده حاجة والله عظيمة يعني لو تعرف انك تكون مجرد بس انك عايز تعرف حاجه عن ماده فبتروح لصفحه واحده تدور جواها، مش بتروح زي مثلا لجروب الدفعه او كده وتتوه والكلام ده كله. لا الموضوع كان لذيذ في كده يعني. برضو كل ده بالنسبه للطلبه، لو معانا طلبه هنا في الميتنج هيستفيدوا جدا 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 منه لما يبنوه كمان لنفسهم ولما يشتغلوا عليه ولما يرجعوا لي فيه مثلا ويسالوا على حاجات معينه واديهم البيست براكتس فيه. فالموضوع هيكون بالنسبه لهم شيق وجميل قوي يعني. ده كده نبذة ونبذة مختصرة جدا كمان عن نوشن واستخدامه للأشخاص، أو استخدام الشخص يعني بمعنى الأصح. دلوقتي هننتقل بقى للنوشن واستخدامه الاستخدام البروفيشنال، اللي هو الاستخدام بتاع الستارت ابس والشركات وهكذا. هنا ده فريلانسرز اوبريتنج سيستم. الاوبريتنج سيستم ده انا عملته للكلاينت من حوالي اسبوعين. تكلف حوالي $250. طبعا دي صفحه واحده منه بس، هو اكبر من كده بكتير يعني. هبقى اوريه لكم يعني ان شاء الله الناس اللي هتخش معايا في الكورس، وهشيره معاكم وانتوا كمان هتبنوه بايديكم. كانت فكره الاوبريتنج سيستم ده ان الكلاينت ده هو شغال على اب وورك ديجيتال ماركتنج، وهو يعني شغله ده وصل توب ريتد هو اخر فتره. ولما وصل توب ريتد بقى بيوصل له بقى انفيتيشنز في اب وورك بال 150 انفيتيشن في اليوم. يعني هو وراني ارقام انا صعقت بصراحه. فكان الراجل ده حصل عنده هيدك كبير جدا وهاسل كبيره جدا ان هو مش عارف يسيطر على الموضوع، مش عارف ينظم اموره خلاص، وبيروح منه فلوس وعملاء وكده. فجه يعني للعبد لله اللهم لك الحمد، وساعدناه يعني في حاجه زي كده. وبنيت له السيستم بالكامل متربط بقى مثلا العميل مربوط بالبروجكتات بتاعته بالتاسكات اللي عليه بالميتنجز اللي معاه، بحيث ان هو مثلا سيف يفتح الداشبورد دي بيشوف اهم ما يمكن. او يعني ببساطه الحاجه اللي عليه النهارده اللي ما ينفعش ما تتعملش النهارده، مثلا بيلاقي الكلاينتس بتوعه قدامه حالتهم ايه، التاسكات بتاعته النهارده بكره الاسبوع اللي جاي وهكذا. البروجكتس الحاجات الارجنت اللي هو مصنفها ايرجنت، الميتينجز اللي عنده وهكذا. فده كان بروجكت قوي جدا وفرق معايا جدا انا حتى في البروجكتس الفريلانس بتاعتي، ان انا استفدت منه كمان لنفسي يعني. تقدر تستخدم نوشن برضو كشغل بروفيشنال في السوشيال ميديا كالندرز دي، طبعا في حاله ان انت شغال بقى في تيم ماركتنج، او في تيم ماركتنج تواصل معاك كنوشن اكسبرت او كونسلتنت، يطلب منك ان انا والله عايز انظم الكالندر بتاعتي باستخدام نوشن وانظم الشغل بتاع التيم بتاعي باستخدام نوشن. دي انا كنت عاملها للجيم اللي انا شغال حاليا فيه، ومش شغال حاليا فول تايم يعني، شغال ماسك التسويق والدعايه بتاعته. آه، يعني دي كده ده منظر من الكالندر بتاعت اغسطس اللي فات.
طبعا بقى جوه الكالندر بتلاقي بقى البوست الايديا بتاعته والتي او في والكابشنز كل حاجه خاصه بالسوشيال ميديا يعني، وكل حاجه بتكون منظمه جوه. دي برضو من الحاجات الباورفول جدا، واللي بتسهل الشغل بشكل كبير، وبتسهل التعامل ما بين الاداره بتاعت التسويق وسي مثلا الجرافيك ديزاينرز، وما بين الفيديو اديتورز، وما بين الناس دي كلها، ان هم بيسلموا بعض الشغل من خلالها يعني. هنا الكونتنت كريشن ورك فلو، دي كنت اشتغلتها للباشمهندس عبد الرحمن. في ملوش اي 30 لازمه، بس ماشي يعني، هو واجب ولازم اقوله. آه، دي كنت عاملها لنفسي عشان خاطر تنظم لي بقى فكره الكونتنت كريشن. طبعا جوه بقى بتلاقي السكريبت بتاعك، بتلاقي يعني بكتب السكريبت، بكتب الايديا بتاعتي، بكتب التايتلز، الثامبنيلز، الحاجات دي كلها. ف سيستم زي ده يعني انت ممكن تشوف ان هو ما عليهوش طلب قوي، بس عايز اقول لك ان يعني لو تعرف علي عبدال ده يوتيوبر عنده يعني فوق ال 4 مليون تقريبا دلوقتي او كده. كان في شاب يعني شغال على نوشن وكده، اسمه باسيو ده امريكي، متابعه انا بقالي فتره يعني. باسيو ده تواصل مع علي عبدال وعرض عليه يعني ان هو يظبط له شغله كله، واليوتيوب تشانل والكونتنت والكلام ده كله باستخدام نوشن. وبالفعل عملوا مع بعض ديل وكده. ويعني تقريبا علي بيحلف في كل فيديوهاته دلوقتي بالورك فلو بتاع نوشن، وقد ايه هو مسهل له الشغل ومسهل له حياته ومخلي الدنيا كلها جميله يعني. ف... فدي تول سوقها قوي جدا، وسوقها واسع جدا. لو بنيتها صح تقدر تتواصل مع يوتيوبرز وتعرض عليهم حاجه زي كده. اخر حاجه هنتكلم عنها هي الستارت ابس دوكيومنتيشن والريسورسز شيرنج. الاسم معقد انا عارف. فكره الموضوع ده ان انت مثلا بيبقى عندك بزنس ستارت اب او سمول بزنس، عايز يشير مع الموظفين بتوعه نوع من انواع الدوكيومنتس، سواء بقى اتش ار بوليسي، سواء اسعار، سواء تعليمات جديده، اي حاجه زي كده يعني. ففي الحاله دي بيكون هو مش عارف يعتمد على التولز التقليديه، او بتبقى بتاخد منه وقت اطول، او بتبقى صعبه في اعاده تعديلها وتنبيه الموظفين بتوعه انها اتعدلت وهكذا. فنوشن هنا بيدينا باورفول يعني، او يعني باور بشكل كبير جدا في الحته دي، ان انت جاست بس انت عدل الحاجه ومنشن الناس اللي في التيم بتاعك، اللي هم يعني بيكونوا برضو داخلين معانا وعاملين اكونتات على نوشن. وجاست بس انت بتحتاج تعمل الابديت بتاعك والحاجه بتتابديت عندهم كلهم يعني. اللي على اليمين دي مثلا دي قائمه اسعار كنت عاملها للجيم. طيب دلوقتي بقى نتكلم عن الفلوس، او ازاي بنعمل فلوس باستخدام نوشن. سامع واحد دلوقتي من جوايا كده اللي هو ايوه كده، دلعني دلعني يا اخي، عرفتنا تحرق في كلام ملوش لازم. نوشن او الفلوس عموما مع نوشن، انا هبدا معاك الاول بالادله. يعني انا راجل احب الادله والبراهين، كلمني بالادله والبراهين انبسط. ده صوره من اكونت ابورك بتاعي. اكونت ابورك بتاعي ده طبعا ده طبعا الاسم، بص بحاول اتوهك عن الرقم ده. دي عدد الشغلانات اللي اتعملت 9 شغلانات مثلا، ده عدد الساعات اللي اشتغلتها 40 ساعة. ده التايتل بتاعي او الجوب تايتل بتاعي، وده التسعيرة بتاعتي $35 في الساعة. من نوع من انواع الكريديبيليتي، بس اللي هو انت عشان خاطر تكون عارف ان اللي بيكلمك منين. مش بكلمك اللي هو ايه، انا جاي اجرب معاك حاجة فيلا بينا نبدأها ونجربها ونتستها وبتاع، لا. و... ويعني عشان خاطر ايه برضو اللي ما يعرفش، ابورك هو اكبر منصة للفريلانسنج في العالم يعني. بياتي بقى بعدها فايفر وفريلانسر وغيره وغيره. دي برضو عينه من الفيدباكس بتاعت العملاء، وبرضو عينه من الاسامي الوظائف اللي كانت بيتبعت لي فيها انفيتيشن. ميزه برضو نوشن ان انا زي ما قلت لك ان هو المنافسه بتاعته قليله، ولان المنافسه بتاعته قليله انا تقريبا ما بقدمش بروبوزلز، لا هو الراجل بيكريت الوظيفه ويخش يبعت لي انفيتيشن، او يخش يلاقي قدامه مثلا كام نفر يقوم باعت لهم. و... وجاست بقى بيكون اللي عليا ان انا اكتب بروبوزل سليم مطابق للوظيفه وكويس وكده وبس. هتلاقي هنا عايز نوشن كونسلتنت، ده الراجل ده شغال معانا دلوقتي، ده شغال مع الحكومه السعوديه دايركتلي يعني، ده كونسلتنت للحكومه السعوديه. ده برضو عميل كان من سنه 2021 مش فاكره اصلا. ده كان دكتور كان عايزني ابني له سيستم لاداره يومه واداره مهامه. السيستم ده كان هو مسميه البرسيفيرنس سيستم. وده بصراحة
كان سيستم عبقري يعني. انا قعدت فتره كبيره بستخدمه، بس بصراحه تعبني يعني، من كتر ما هو عبقري تعبني فبطلت استخدمه. بس يعني دي الميزه اللي بقول لك عليها، ان انت مش مجرد بس انت راجل شغال شغل روتيني، لا انت واحد بتاخد الحاجه من العميل، البريف بتاعه، وبتبني عليه انت، وبتطلع منه حاجه للعميل تفيده وتفيدك انت كمان يعني. انا ما فيش شغل عملته العميل ما ضافليش حاجه ليا انا. بالنسبه لفايفر، فايفر يعتبر برضو من المنصات القويه جدا. برضو حبيت اوريك قد ايه السوق بتاع العمل ده شغال. بس طبعا انا البرزنتيشن عندي صغيره فانا مش شايف قوي، بس يعني لو تاخد بالك الراجل ده هتلاقيه شغال عمل 88 اوردر، وهو بس مجرد بيبني تمبلتس بنوشن. تمبلتس ده يعني زي البوك شيلف اللي انا وريته لك في الاول، وزي جدول الاشتراكات وبتاع، وبيبيع ب $25 يعني. ده الراجل ده ما بيهزرش يا جدعان، الراجل ده جامد. وده مثلا بيعمل اوتوميشن باستخدام نوشن وكليك اب وزابير. كليك اب يعني هو تول كده شبه نوشن، وزابير هي تول للاوتوميشن. الناس دي عينه بس من الناس اللي موجودين. انا جبت لك صوره فيها 8، لو دخلت بس فايبر وكتبت نوشن هتلاقي كم مهول من الخدمات، وكلهم ما شاء الله بايعين يعني، حاجه لذيذه خالص. الراجل ده شغال ان هو بيعمل افاتارز، بيعمل صور للناس يخليها شبه نوشن. لان نوشن جزء من البراندنج بتاعه ان هو بيحول شكل الناس للاشكال اللي انت شايفها دي. حتى لو تاخد بالك من عمو اللي قاعد معانا من اول السيشن ده انا بس بنوشن يعني، بعيدا عن البف اللي في دماغي ده، بس يعني ده انا. آه، وشاهد شاهد من اهلها بقى. يعني لو جيت بقى للحاجه الثالثه، الا وهي بقى موقع نوشن ذات نفسه. نوشن لو دخلت فيه بتلاقي في الموقع الاساسي بتاعهم في خانه كامله اسمها نوشن سيرتيفايد كونسلتنتس. الخانه دي هم فاتحينها يعني، انا مقدم في الموضوع ده دلوقتي، وفي الاختبارات وكده. الخانه دي هم فاتحينها لناس بيقولوا للشركات احنا عندنا ناس خبراء هيساعدوكم تحلوا مشاكلكم باستخدام نوشن. وعايز اقول لك عليها ناس تقال جدا وشركات يعني. ده مثلا ده واحد، ده شخص عادي، دي شركة، دي شركة. الراجل ده تقيل جدا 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 على اليوتيوب يعني. البلاي ليست بتاعها بتاعته اللي يخلصها يبقى ذكر يعني. وهنا نوشن برضو السكرين شوت دي انا جايبها لك من جوه، بتقول لك ان احنا بنستخدم من اكتر من 50% من اكبر 500 شركه حوالين العالم. اوبر بتستخدم نوشن، انتل بتستخدم نوشن، نايكي بتستخدم نوشن، اوراكل، فورد، اي بي ام. فنوشن دلوقتي ما بقاش تول اللي هو هينه انت مثلا تقعد تفكر لا ما ممكن يكون حاجه طالعه وهتاخد وقتها وتمشي وبتاع مش عارف ايه. لا مفيش الكلام ده خلاص. التول دي قويه، واللي فهموا قوتها هم الناس الاجانب، لان هم دايما ابديتد ودايما على اطلاع بالنولج بتاعت البرودكتيفيتي كمان خصيصا وكده. فهم اللي قدروا يدركوا قوه حاجه زي كده وبداوا يستخدموها ويطوعوها. وعشان كده حتى يعني انا تقريبا العميل الاجنبي اللي معايا الاخراني ده، قصدي العميل العربي السعودي اللي انا قلت لكم عليه ده تقريبا العميل العربي الوحيد اللي انا اشتغلت معاه عايز شغل من نوشن يعني. وايه يعني هو اشتغل او طلب بس كان بيتست كده بناء على ترشيح من احد اصدقائه. انت بنوشن ممكن تبيع ايه بقى؟ ايه هي البرودكتس اللي انت ممكن تعملها؟ انت ممكن تعمل تمبلتس شبه اللي انا وريتها لك في الاول دي، بتاعت الاشتراكات والبوك شيلف والكلام ده كله. بتعمل تمبلتس وبتبيعها. طبعا دي ما بتكونش ذات ربح عالي يعني، هو بتتباع يعني في امريكان بيبيعوها ب $3 وب $4 يعني. ده بالنسبه لهم سعر زهيد جدا. ولكن هو بتكون فكرته كلها في ايه؟ ان هو بيعتمد ان هو الراجل مثلا في منهم كمان كتير بيطلعها ببلاش يعني، مجرد ان انا بس بعمل التمبلت واكلم الناس على السوشيال ميديا والله انا عامل تمبلت لكذا كذا. واحنا يعني بعادتنا ان احنا بنحب ايه؟ مش هتخسر، ناخدها وان شاء الله خير. ما استخدمناش النهارده نستخدمها بكره. فبيكون بقى حاطط فيها مثلا ايميل وبتاع الداتا بتاعته وهكذا يعني، فاهم؟ بحيث ان هو قدام لما انت تحتاج نوشن بقى بجد هتفكر اكيد في الشخص اللي اداك الحاجه هديه، ومش هتفكر في حد تاني. طبعا ما حدش ياخد الموضوع بتاع السيشن الهديه دي ضدي يعني. ده ماركتنج يا جماعه. بتقدر كمان تعمل بزنسز ورك سبيسز. الورك سبيسز دي شبه اللي انا وريتها لك، اللي قلت لك عليها اللي انا عملتها في الجيم. فكره ان انت بيجي لك حد مثلا يقول لك انا والله عندي اداره تسويق واداره مبيعات واداره اتش ار وكل ده، وانا عايز اكون ملم بالادارات دي كلها، واكون عامل دوكيمنت للداتا دي قدامي واقدر اتعامل فيها. فانت بتساعده في حاجه زي كده يعني. وطبعا بقى على حسب الريكويرمنتس بتاعت العميل الموضوع ده يعني بيكون من اعقد الامور يعني. وده طبعا سعره بيكون اعلى بكتير من فكره التمبلتس دي. وهكذا.
الاوبريتنج سيستمز والورك فلوز. اوبريتنج سيستمز شبه اللي انا قلت لك، عليه اللي انا عملته للفريلانسر. والورك فلو شبه مثلا اليوتيوب كونتنت كرييشن وهكذا. فالاوبريتنج سيستم ده ميزته ان هو برضه بيكون سعره عالي، وبيكون العميل اللي جاي لك هو عارف هو عايز ايه، وانت بقى بتكون الريكويرمنتس بتاعتك واضحه قدامك كده، اللي هو انت رايح تحل له مشكلته. ف... فده برضه من الحاجات اللي تسعيرتها عاليه والطلب عليها عالي برضه. يعني ما حدش دلوقتي مثلا هيروح يدفع في سوفت وير ابلكيشن او سي ار ام يحط فيه اكتر من $15,000 او $20,000. لا، هو بيجي لك في نوشن انت ويتفاوض معاك ويكسر معاك عشان انت مصري وكده، وهو عارف ان الدولار عندك عالي، فيخلصها معاك على 1800 بتاع مش عارف كده يعني، فاهم؟ وده بالنسبه له هو بيبقى ملاليم يعني، بس هو بيحسسك ان هو بيدفع لك من لحمه الحقيقي. بيستخدم برضو للدوكيومنتيشن. لو انت بقى الراجل مثلا السعودي اللي انا شغال معاه دلوقتي ده، هو الراجل كل هدفه ان هو عايز بس الايميلات عنده كتيره والشغل عنده لايص، وهو مش عارف يلم الدنيا عنده. فهو بس جاست عايز يلم الحاجه دي، عايز يرتبها قدام عينه كده ويعرف مين بيودي على فين والدنيا ماشيه ازاي. فده الدوكيومنتيشن برضو، وده برضو ما بيكونش رخيص. كل ده هنعرفه سوا يعني كتفاصيل واسعار والسيستم عباره عن ايه. انا بس دلوقتي بديك اوفر فيو مش اكتر يعني، بفهمك الدنيا ماشيه فين. الاوتوميشنز، فكره الاوتوميشنز شبه اللي انا وريتها لك في السبسكريبشن ليست. زي ان هو مثلا يقول لك قبل الاشتراك بتاعك ما ينتهي بيومين، خلي بالك ان الاشتراك ده هينتهي. فلو انت مثلا عامل ترايل اللي هو واخد شهر فري، والشهر ده لما يخلص هيبداوا يسحبوا من الكريدت كارد بتاعتك، فانت عايز حد ينبهك. نوشن بيكون اداه قويه جدا في الحوار ده، وميزه كمان بتاعته ان هو بيبعت لك نوتيفيكيشن على الموبايل وهكذا. فانت بيكون عندك صلاحيه ان انت يعني بتقدر تتابع الحاجه دي بشكل كويس جدا، مش مجرد ان هو حاجه على الكمبيوتر وبس وكده، لا. الاي بوكس طبعا يعني دي حاجه كانت في بالي انا حتى في فتره قريبه، ان انا الاي بوك بيكون مش كبير قوي يعني، بيكون مجرد عدد صفحات من 20 ل 30 صفحه مثلا. بيبقى مثلا انا هاخدك اعلمك حاجه معينه في نوشن. ممكن مثلا الكورس ده لو هديه بقى لحد ادفانسد ازاي يبيع برودكتس من خلال نوشن بتاع، اكتب عنه 20 30 صفحه كده. وبرضه بيستخدم نفس استخدام التمبلتس، ان هو ممكن ساعات في ناس بتطلعه فري قصاد ان هي تكولكت داتا، وفي ناس بتاخده تبيعه بسعر برضو 10 $15، حاجات بسيطة كده. بس ده طبعا حاجة ادفانسد قوي يعني، مش بتاعتك دلوقتي، ولكن اللي هو ايه، باب العلم بالشيء. الكونسلتيشنز بتكون زي استشارات كده. في مثلا عميل في مرة كلمني، هو بس بيبقى عايز يعرف او يعني خلينا نذكر العميل مؤخرا اللي انا كتبت عنه بوست، اللي هو كان طالب MVP الويب سايت. البوست اللي ما شافوش هي موجود عندي على الاكونت. واحد عايز يعرف بس انا، او عايز يعمل ويب سايت بس بشكل مصغر. ف... فبيجي يسألك الأول ويتكلم معاك وهكذا، ويعرف هل المتطلبات دي ينفع تتعمل ولا لأ. طبعا فكرة إن هو يتكلم معايا ويعرف المتطلبات تتعمل ولا لأ دي لوحدها بفلوس أصلا. بس طبعا إحنا بنطلع الحاجة دي فور فري عشان خاطر إيه، أنت بتشتري قدام بقى، فاهم يعني؟ مثلا أنا هعمل له الام في بي ده ب $1000 مثلا، أو مش مثلا ولا حاجة، أنا قلت له كده فعلا. و... وهو يعني كان مرحب جدا يعني. فالرقم ده انا بقى المفروض احاسبه على الكونسلتيشن اللي حصلت في الاول دي، بس لا يعني انت ايه، بتمشي حالك يعني، مش هيبقى كده. بس فدي دي الكونسلتيشنز. كمان ممكن حد يجي يقول لك تعالى درب لي التيم بتاعي على استخدام نوشن، او انت مثلا لو رحت عملت نوشن ورك سبيس لشركه وموظفين هيستخدموها. دي برضو اتطلبت مني في مره، وعايز اقول لك بقى بتبقى صعوبه لما يبقى الشركه اللي انت بتتعامل معاها شركه اجنبيه، فتبقى بتبني ماتيريال بقى بالانجليزي وتشرح بالانجليزي وبتاع، الموضوع بيكون معاناه يعني. اخيرا وليس اخيرا، الكورسز والويبينارز. طبعا انا بغمز لك يعني عشان خاطر اقول لك ايه اللي هو ايه، زي اللي انت بتحضره دلوقتي ده، بس انا حاطته لك في الاخر عشان خاطر ما ايه ما تحاولش تلحقني وتعمل زيي. بس لا، أنا بهزر والله. اتمنى والله حد يطلع ينافس يعني في الموضوع ده. فكره الكورسز هي فكره يعني ممكن تكون موجوده عند ناس كتير اصلا، ولكن قد ايه الموضوع فعلا فعال. ان انا مثلا شفت احتياج عند الناس، ان الناس محتاجه انها تنظم حياتها، تنظم يومها، تكون برودكتيف اكتر، تعمل حاجه صح. والناس محتاجه فلوس، محتاجه تجيب دولارز، محتاجه تدخل عمله صعبه. فليه انا ما ساعدش بحاجه في ايدي؟
اي حد يعني، انت اكيد عندك حاجه برضو ممكن تقدمها للناس، فانت لو عندك حاجه ممكن تطلع تعمل كورس مش في نوشن بس بقى، يعني في اي حاجه ان شاء الله تفيدنا يعني. طيب احنا خلاص بنشطب يعني، فاضل تقريبا 6 سلايدز. ان شاء الله انا مش هتاخر على 10 دقائق باذن الله. السلايد دي كوت كده حابب اتكلم عنها. الكود دي انا اللي كاتبها يعني، ف اللي هو الكريدتس عندي انا بقول لك ايه بقى. بقول لك learn out of curiosity and thirst for knowledge, then you will unlock your true potential and discover a world full of opportunities. انا ما فهمتش حاجه طبعا، عادي جدا، مفيش مشكله خالص، انا نفسي لما قريتها دلوقتي ما فهمتش. بقول لك اتعلم من باب الفضول ومن باب التعطش للعلم، ما تتعلمش من باب الفلوس او من سكه ان انت بتدور على فلوس. ده هتلاقيه بيفتح قدامك فرص وبيدي لك بوتنشال انت عمرك ما كنت تتخيله في نفسك. بقول لك الكلام ده ليه؟ بقول لك الكلام ده عشان انت لو النهارده جاي من باب ان انا اروح اتعلم نوشن عشان عبد الرحمن قال ان هو انا سامع ارقام ودولارات والافات وبتاع والكلام ده كله، فانا بتاسف لك جدا واتمنى انك ما تبعتليش بعد السيشن دي تقول لي انك عايز تكمل معايا في الكورس، عشان خاطر هدفك ده مش هيتحقق. النبي عليه الصلاه والسلام بيقول من غشنا فليس منا. فانا لو عملت كده معاك ابقى بغشك بصراحه. لو انا قلت لك ان انت دلوقتي هتخلص الكورس معايا فانا هضمن لك ان انت هتعمل شغل وتجيب دولارز، انا كده بضحك عليك. ولكن انا ايه اللي اقدر اضمنه لك واضمنه لك بشده كمان؟ اضمن لك ان انا اديك الطريق اللي انا مشيت عليه، واضمن لك اقول لك انا بعمل ايه في كل خطوه انا بعملها، سواء بقى في البحث عن عميل، سواء في البروبوزال اللي مع العميل، سواء في اي حاجه بعملها مع العميل. ورزقك ده بايد ربنا سبحانه وتعالى مش بايدي انا، يعني انا ما اقدرش اديك ضمانه في اي حاجه زي كده. ولا انت هتبقى داخل معايا عشان انت بتدور على فلوس، لا. انا لولا ان ربنا كرمني ان انا من 3 سنين او 4 سنين لما سمعت عن نوشن قعدت عايز اطوعه يخدمني في كل حاجه في حياتي. اروح شغل مثلا امسك اداره مكان، ابقى عايز ادير المكان بنوشن. الفريلانس بتاعي عايز اديره بنوشن، بعمل كونتنت عايز اعمله بنوشن، اي حاجه عايز اعملها بنوشن. لولا كده، لولا انت النهارده قاعد معايا بتسمع مني وبتستفيد في حاجه زي كده، ويعني ولولا كده، لولا الناس اللي بتيجي تدفع لي من بره بالدولار دي، الناس دي مش عبيطه ولا السما عندهم بتمطر دولارات يعني. ده هم عندهم الدولار ده غالي قوي. ففكره ان هو بياخد وقتي ده بالدولار، هو مش بياخده كده وهو هباء مثلا ولا هو اهبل ولا حاجه زي كده، لا. بس هو عارف هو بياخد ايه، هو بيشتري قيمه فعلا. ومفيش حد هيجي يشتري منك حاجه انت ما بتعملهاش لنفسك، يعني فاهم اللي هو ايه. ما تبقاش انت نفسك مش منظم ولا حياتك منظمه ولا اي حاجه، وعايز تروح تنظم لواحد حياته في نوشن، يعني ما تقنعنيش ان ده لوجيك. فانت اولا انت هتتفرم لو قررت تخش معايا في الكورس ده، لان انا تقريبا الجزء النظري اللي انا حاطه هو بس مجرد شرح للبيزكس وللتولز وللحاجات اللي موجوده في نوشن. لكن كشغل انا هبعت لك يا فندم ريكوايرمنتس، وهطلب منك تشتغل وتعمل لي السيستم وتعمل لي الريسيرش بتاعك و... لا انا هبهدلك جامد يعني. من باب ايه؟ من باب ان هو ده اللي بيعلم فعلا. طبعا ده هيبهدلني انا شخصيا، ان انا يبقى عليا لود ان انا اتابع مع ناس وفولو اب مع ناس وكل ده. ولكن انا واحد مثلا هاخد منك فلوس، فالفلوس دي لو انا مش شايف ان انت بتاخد مقابلها حاجه تنفعك فعلا، لا ساعتها الموضوع هيكون بالنسبه لي بايظ يعني. الكود دي لو عايز تصورها تحتفظ بيها لنفسك، تنزلها تكتب تقول قالها عبد الرحمن بن ادريس، براحتك يعني. طيب إيه بقى الخطوات اللي جايه في الكورس ان شاء الله؟ في نهايه الكورس، لو يعني لو ربنا كرمك ودخلنا واشتغلنا مع بعض باذن الله، المفروض ان انت هيكون عندك فهم كامل لكل الادوات الخاصه بنوشن، والكل الكابابيلتيز بتاعته والحاجات اللي هو يقدر يعملها لك. بالنسبه للبرزنتيشن، انا هشير البرزنتيشن مع ان شاء الله مع الناس اللي هتكمل معايا في الكورس، يعني اللي هو خلونا بس ما نسبقش الاحداث يعني. انا رايح اهو ان شاء الله. هتكون عارف بالظبط ايه هي الداتابيزز وايه هي الريليشنز اللي بين الداتابيزز وايه هي الرول ابس وانا خصيت الداتابيزز بالكلام في النقطه دي دلوقتي، لانها من اكتر الحاجات قوه في نوشن. يعني هو نوشن كله قائم اصلا على فكره الداتابيزز دي. فانت عايز اقول لك انك هتطلع ان شاء الله عبقري يعني فيها، ودي بشهاده الدنيا كلها. طيب نوشن اي اي هو حاجه كده جامده برضه، شبه شات جي بي تي دلوقتي. مش شبهها يعني كتشاتنج كده، لا، كحاجات هي بتعملها. دي برضه هيكون عندك بيها علم كبير وفاهم هي بتعمل ايه في كل حاجه. ونوشن ادفانسد فيتشرز كلها بقى الانتجريشنز والاي بي ايز والحاجات دي كلها.
كمان هتقدر تطبق اللي انت اتعلمته ده على نفسك. انا قبل ما اخليك تشتغل وقبل ما اخليك تعمل شغل لفريلانسرز، يعني كفريلانسر لناس بره، انا مش هسيبك غير وانت حياتك مظبوطه يعني. لو مش عايز تظبط حياتك، ارجوك ما تدخلش معايا يعني، عشان خاطر احنا مش هنعمره مع بعض. وانا خلي بالك ما عنديش اي مشكله في الريفند يعني، هديك فلوسك واقول لك اتكل على الله. عشان خاطر ايه؟ احنا ما انا مش هضحك عليك، فاهم؟ ولا عندي وقت اضحك عليك، واكيد ولا انت عندك وقت تضيعه معايا يعني، ولا عندك فلوس ترميها لي يعني. ف... فانت هتطبق على نفسك بدايه من الحاجات البسيطه زي التاسك ليست والجورنالينج والحاجات دي كلها، نهايه بقى بانظمه البارا والجي تي دي والكلام ده كله. هتطبقه على نفسك بشكل سليم يعني، بحيث تبقى عارف الهدف من حياتك ايه، والجولز بتاعتك والبروجكتس وكل ده. هتقدر تبني سيستمز المعقده اللي احنا اتكلمنا عليها كلها، بما فيها كمان السي ار ام والداشبوردز والحاجات دي كلها، تبنيها بايدك بلوك باي بلوك. هتقدر تبني كمان البورتفوليو بتاعك شبه اللي انا قلته لك عندي ده، باستخدام البروجكتس اللي انت هتشتغلها معايا في الكورس. هتقدر تبني الفريلانسنج بورتفوليوز بتاعتك، اللي هي زي اب وورك، خمسات، فريلانسر، كل ده هساعدك تبنيه، ما تقلقش خالص. اهم حاجه بس اللي عايزين نعملها ان احنا نشتغل على البروجكتس بتاعتنا. هتقدر تعرف تقفل ديل مع عميل، هتقدر تعرف ازاي تمشي في الشغل مع العميل، هتفهم ازاي تاخد من العميل متطلباته، طب ازاي تتفاهم معاه، كل الحاجات دي. الكورس ده مش كورس بس النوشن، ده نوشن وفريلانسنج وسيلز وخدمة ما بعد البيع كمان. ولو في حاجة ناقصة قول لي، ممكن ابقى ادخلها معانا، بس لا ان شاء الله هو كده كفاية. بس انا عايز اخدك من الاول للاخر، عشان خاطر ايه؟ اما اسيبك تعوم ما تغرقش يعني. واخيرا انك هتاخد لايف تايم سبورت. لايف تايم دي كبيره قوي يعني، بس اللي هو ايه، ربنا يدينا طول العمر يعني. لايف تايم سبورت على الكورس ده، بحيث ان انا هكون معاك على التليجرام بشكل دائم في اي حاجه انت محتاجها، سواء في خلال الشغل او في خلال تواصلك مع عميل او اي حاجه زي كده. وكمان هيبقى ليك اكسس على الابديتس اللي بتحصل للكونتنت بتاع الكورس ده في المستقبل ان شاء الله. اول واحد اشترى، يلا. بارك الله. طيب، اخر حاجه خالص ان انت هتجوين الكوميونتي بتاعنا. في كوميونتي انا هعمله على تليجرام. الكوميونتي ده هيكون غير التشانل بتاعت الكورس. ما شاء الله، يعني اقفل السيشن خلاص، كل دول اشتروا، ملوش لازمه اللي جايه. طب بما انكم اشتريتوا بقى، انا يعني هطلب منكم 5 دقائق زياده، عشان يعني بدل ال5 دقائق اللي انا ضيعتها في الاول، عشان عمال ابص للساعه وهعيط يعني. فمعلش، هو كده كان انا قربت اخلص يعني خلاص. الكوميونتي ده هنكون فيه، هنشارك فيه اي ابديت جديد بيحصل على نوشن، اي حاجه جديده انا ممكن اشارك معاكم فيه. كمان البروجكتس بتاعتي، لو جات لي حاجه فريلانس، ممكن ادخل حد فيكم هو اللي يعملها ويبدا بيها، واعمل له ريفيرال على الموقع، وهكذا يعني. طيب، نيجي بقى ايه لسعر الكورس. بص بقى، الناس كلها اللي عملت بلس 1 دي هتسحب البلس 1 اللي حطيتها، انا عارف. بسم الله. الكورس كان سعره، وانا بسعره في الاول خالص، كان سعره 1000 ونص، بما يعادل $50 يعني. وده يعني بالنسبه للفاليو اللي موجوده فيه، هو ذا بيست انفستمنت يعني. بس طبعا مراعاه لكل الظروف اللي الواحد الدنيا فيها، ومراعاه ان دي اول دفعه. وطبعا بما اني والله الراجل المحترم اللي قال تستاهل ده، ليه سبيشال ديسكاونت 2% مني والله. آه، مراعاة لكل ده، ولانكم اول دفعه، وانا طبعا بالنسبه لي اول حد في اي حاجه ده حد غالي يعني. فالاكسايه دي حلوه. وكنت كتبت على الفيسبوك ان الكورس سعره هيكون 450 جنيه، او ما يعادل $15 يعني. وبصراحه يعني ايه، اللي هو بسعر اتنين شير بوكس زي ما كتبت على فيسبوك كده. بس يعني ايه، جت معايا اللي هو مش هنزعل بعض يعني، لو نزلنا واحد ساندي النهارده وتبقى السعر 400 جنيه يعني. اوفر يعني، اوفر. لحد النهارده باذن الله الساعه 12 بالليل هيكون الكورس ب 400. ويعني ده بيست فاليو فور ماني والله يعني، ما فيش اكتر من كده. اخيرا بكره ان شاء الله الساعه 12 بالليل التسجيل في الكورس هيتقفل. ولو حد عايز بكره باذن الله يشترك بقى، او بعد انتهاء اليوم بكره خلاص يعني مش هينفع، هيبدا بقى ايه يسجل في الدفعه اللي جايه. وبصراحه الدفعه اللي جايه انا مش عارف مش عارف بقى، اكيد يعني السعر مش هيكون بنفس السعر ده، اكيد هتعلى عن كده حاجه بسيطه او مش بسيطه قوي يعني، مش عارف، لسه هفكر في الموضوع ده.
بس ربنا يكرم يعني ان شاء الله. بس حقيقي والله العظيم انت مش متخيل قد ايه الموضوع متعب ومرهق. بس يلا الحمد لله. طريقة الدفع هتكون ازاي عندك؟ ممكن تدفع بال اشكرك والله يا مستر شوقي، انت راجل محترم جدا. ممكن تدفع بالديجيتال وولت على الرقم ده، او تدفع بانستا باي، عبد الرحمن انستا باي. هتلاقي اسم الاكونت كده يا كده يا قريب من كده، يعني مش فاكر بالظبط. او لو هتدفع بالدولار ممكن تستخدم باي بال، او لو هتحول تحويل بنكي ممكن تستخدم الاكونت نمبر ده على بنك الاهلي. ازاي هتخش للكورس؟ اولا انت هتاخد طريقه الدفع المناسبه ليك، وهتدفع وهتاخد سكرين شوت من عمليه الدفع اللي انت عملتها، وبعد كده هتبعت لي مسج على الواتساب اللي هو كان في السكرين دي اللي هو ده بتاعي، او على ماسنجر. يعني انا افضل ماسنجر زي ما احنا بنتكلم على ماسنجر وكده. هتبعت لي السكرين بتاعت الدفع على ماسنجر، وهتكتب لي فيها التفاصيل كالتالي: اسمك والايميل بتاعك، وتحويل مثلا تحولت على ايه، على محفظه الكترونيه ولا حولت انستا باي ولا ايه، وتكتب لي المبلغ اللي انت حولته، وتكتب لي التليجرام يوزر بتاعك عشان ادخلك على الجروب بتاع التليجرام بتاع الدفعه دي ان شاء الله. يا ريت الداتا تكون بالشكل ده بالظبط كده برضو، يا ريت تصوروا الشاشه دي فوق خالص السكرين بتاعت الدفع، وتحت الداتا بالتفاصيل دي بالظبط. وده التليجرام بتاعي برضو، لو حد عايز يبعت لي على التليجرام ده مفيش اي مشكله خالص. انا فخور بيا ان انا خلصت اون تايم، وان انا خلصت الساعه 7. اللهم لك الحمد والشكر. آه، طبعا اخيرا الفيدباك بتاعكم هو حاجه غاليه عندي جدا جدا جدا. ويعني اي حد حتى قرر ان هو مش هيكمل الكورس فهو نورني وشرفني. ويعني مش قادر اقول لكم انا قد ايه مبسوط بوجودكم النهارده، وبالثقه دي، وبان العدد ثابت وبيزيد من ساعه ما بدانا السيشن، ما حدش مثلا مشى او كده. انا بشكركم جدا جدا. بس هطلب منكم حاجه. انا هسيب لكم لينك فيسبوك بوست اللي انا نزلته من شويه، بعته لكم دلوقتي في الشات. آه، هستأذنكم تكتبوا لي الفيدباك بتاعكم هناك. يعني طبعا هي دي حركه جريئه شويه ان انا اطلب حاجه زي كده، ولكن ايه، يعني انا عايز الفيدباك بكل مصداقيه. يعني سواء عندك مشكله اكتبها، عندك حاجه كويسه اكتبها، اللي انت شايفه اكتبه. انا ما بزعلش خالص من الصراحه. وهكون يعني شاكر ليكم جدا. هستأذنكم دلوقتي تدوسوا على اللينك ده وتروحوا للفيسبوك بوست. انا شايف فيه 53 واحد هنا، لو ما شفتش 53 كومنت هناك انا مش عارف هعمل ايه، بس انا هعمل حاجات فيها افتراء. طيب اخر حاجه خالص الكيو ان اي دي، ممكن بقى ايه، يعني احنا دلوقتي خلصنا خلاص، بس يعني انت ممكن ما تطلعش من السيشن عشان خاطر لو حد هيسأل على حاجه انت ما كانتش في بالك، او عايز تعرفها او كده. فممكن تستنى يعني وانت بتكتب الفيدباك بتاعك في فيسبوك. آه، ممكن دلوقتي ايه تستنى معايا. انا بص انا هبدأ يعني اللي عنده اسئله، انا اسف انا مش هعرف اقرا الشات دلوقتي، بس اللي عنده اسئله ممكن يعمل ريز هاند زي ما انتم عاملين كده. الله ينور. وانا ايه هبدأ امسك هفتح المايك لواحد واحد. في محمد محمد ايه، انا مش شايف، بس انا فتحت له المايك. محمد حسين، انا فتحت لك المايك يا محمد، ممكن تقول لي محمد معايا؟ ما فتحتش المايك، انا فتحت لك انك تفتح المايك، فانت ممكن تفتح المايك. محمد ايوه معاك. ايوه. الو. يا اخيرا انا حاسس ان انا بهاتي لوحدي بقالي كتير بتتكلم قوي. من بدري لوحدك في صحراء. ماسك الحديده بقالي الله كتير. ينور يا هندسه. الله تسلم ينور لي يا هندسه، والله تسلم لي. تسلم ايدك. اشكرك. الفيديوهات ان شاء الله الكورس ده هيكون على يوديمي ولا هيكون ازاي ولا هيكون طريقته ايه؟ بص هو الكورس ان شاء الله هيكون زي ما احنا شغالين كده على تيمز، والسيشنز دي ريكوردد وهتترفع على موقع تقريبا ممكن يكون ميجا شير يعني، وهيكون تمام. انكريبتد، وهتكون الفيديوهات معاكم بشكل اول باول يعني ان شاء الله بعد التسجيل. طب تمام كويس جدا. انا عشان يعني في حاجات مهما كان ومهما حضرت سيشن في اه حاجات اكيد هتسقط اكيد مننا يعني، اكيد طبعا طبعا فممكن طبعا. لا ارجعها وعشان كده بعد حتى كده. صح، عشان كده انا مهتم بنقطه التسجيل دي جدا يعني. فاطمن ان شاء الله. تمام يا هندسه، شكرا. تسلم لي. باشمهندس محمد فتحي الغول، اتفضل. يا انا مش متخيل ان انا جاي اليوم ان انا اناديك فيه بقى يا باشمهندس. اوعى تسالني بقى ازيك على يا حاجه هندسة تكنيكال عامل او ايه؟ ازيك يا باشمهندس، ازي انا حضرتك؟ فاتني كتير.
والله انا مش عارف انت دخلت امتى، بس يعني اشرحه لك تاني، والله عينيا الله ليك. يكرمك حبيبي، الله يكرمك. نورتني يا لا ما شاء هندسة. الله، ما شاء الله بصراحة، يعني أنا مبسوط وفخور بيك جدا والله، ربنا يوفقك حقيقي بجد. اشكرك اشكرك حقيقي حبيبي. والله. يعني مش أنا منك. بصراحة يعني من أول ما أنت بدأت تتكلم عن الموضوع ده أنا وشت يعني إن أنا أكون a part of this session يعني. بس معلش أنا آسف على تأخيري و... وأتمنى إن ما يكونش فاتني كتير جدا، أنا مش عارف بصراحة يا فات. باشمهندس، السيشن هتبقى عندك بعد السيشن مباشرة. تحت امرك والله، انت نورتني. حبيبي الله يكرمك يا عبودة، تسلم حبيبي تسلم يا حبيبي. حبيبي يا باشمهندس، تسلم. طيب عبد الرحمن علي، انا بفتح لك المايك دلوقتي. تمام يا باشمهندس، الصوت واضح كده صح؟ ايوه ايوه تمام، اتفضل. تمام. أنا كنت عايز أقول لك إني بس ما شاء الله باين المجهود فاهم والتنظيم الموضوع يعني فاهم. آه الصرف باين فاهم، بس ما شاء الله عايش والله. اللهم لك الحمد. اشكرك. أنا كنت بس عايز أعرف يعني الكورس هيكون قد إيه فاهم، وقته قد إيه فاهم؟ بص، هو الكورس من 12 ل 15 حصه، هيكون 3 ايام في الاسبوع، سبت واثنين واربع. النهارده احنا بدانا الاثنين، السيشن اللي جاي الاربع، عشان كده حتى احنا هنقفل التسجيل بكره بالليل. مدته ساعه كل سيشن من 6 ل 7، وهتكون ريكوردد عشان اي حد عنده شغل، اي حد مش فايق، اي حد عنده مشكله، يكون الموضوع بالنسبه له تمام يعني. كده جاوبت عليك ولا في حاجه تانية؟ لا تمام ده. تمام. شكل جدا. تسلم لي، تسلم لي. تمام. أستاذة، ناخد حد من السيدات عشان خاطر إيه ما يقولوش إن أنا متعصب. أستاذة سوزي، اتفضلي. ما شاء الله الشرح كان جميل. بس أنا مش عارفة الصوت عشان في حواليا دوشة، مش عارفة انتوا سامعيني كويس ولا لأ. أنا سامع بس أنا حضرتك. كنت عايزة أسأل، هو المفروض يعني الواحد محتاج يكون كرييتيف عشان يقدر يعني يدخل يكمل في الموضوع ولا لأ؟ ولا هي تمام. حاجات بص، زي واحد زي واحد زي اتنين؟ أه فاهمك. آه مم. ده سؤالك بس ولا في حاجة تاني؟ لا ده سؤالي كمان. تمام، أشكرك. بصي، فكرة الكرياتيفيتي أصلا أنا غير مؤمن بيها أساسا يعني. أنا مؤمن بحاجة جدا، ان في هارد ورك وفي انسبيريشن. هارد ورك ان انا ببقى واحد مذاكر التول اللي معايا كويس جدا، وعارف تفاصيلها، وعارف مدى قدراتها بتوصل لحد فين. وفي انسبيريشن ان انا واحد عندي اطلاع دائم، بشوف الناس اللي حواليا بتشتغل ازاي، بتعمل ايه. وبيجي لي العميل، اما ان هو يطلب مني ريكوايرمنتس، فانا يكون عندي اوريدي حصيله ومخزون من النولج، اقدر اعلي على الريكوايرمنتس اللي العميل ده قالها لي، او ان انا بسلم له الريكويرمنتس اللي هو طلبها بالظبط وخلاص. فككرياتيفيتي تحديدا لا، هو الموضوع بس عايز شويه ايه، اطلاع، وشويه قوه في فهم التول اللي معانا يعني. وبس كده. استاذه غاده، تقدري تتفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بجد الله ينور يا باشمهندس. اشكرك، ربنا يجزيك خير. انا بس عندي سؤال، انا اصلا مصممة جرافيك، تمام. ما شاء الله. فهل الموضوع هيبقى سهل عليا فهمه يعني، وخصوصا ان انا مش متخصصة لا في التسويق ولا في يعني كل المصطلحات اللي حضرتك قلتها دي. مم. مم. الموضوع هيبقى سهل وهقدر منه برضو ان انا انوع مصادر دخلي، ولا هيبقى صعب الفهم عليا شوية؟ بصي، هقول لك على حاجه. عندك سؤال تاني ولا خلاص؟ لا لا تمام شكرا. تمام، اشكرك. بالنسبه لفكره نوشن، بالنسبه لك نوشن هيكون نقله في حاجه. يعني انا واحد اشتغلت جرافيك ديزاين لفتره. اولا، كان انت تحطي شغلك في بايب لاين صح، وتحطي شغلك في مساره الصح، وتعرفي الديدلاينز بتاعتك، وتعرفي تلمي الريسورسز بتاعتك وبتاعت شغلك في مكان واحد. فدي نوشن هيخدمك فيها خدمه اكبر من ان هو مثلا يدخلك دخل. دي بوينت. تاني بوينت، فكره ان هو انت هتقدري تتاقلمي معاه بجانب شغلك ولا لا. لا، هتتاقلمي جدا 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 يعني. نوشن ميزته ان هو
ما بيستخدمش لشخص معين او لفئه معينه او لمجال معين. بالعكس، يعني لو تيجي تبص كده على البلوج الاساسيه بتاعت النوشن نفسه عاملها الموقع، هتلاقي ان هو بيتكلم انجينيرنج واتش ار وماركتنج وفاينانس يعني بيكلم كل فئات الدنيا مش المجتمع بس. ده من باب ايه؟ من باب ان هو لا هو حد يعني التول ما شاء الله، يعني طول انا بسميها طول خارقه يعني. فما تقلقيش يعني الحته دي، لا انت هتقدري بالفعل تشتغلي عليها لو حطيتي الجهد المناسب، ولو حليتي لنفسك بيها مشاكلك هتقدري تحلي بيها مشاكل الناس بسهوله باذن الله. اتمنى اكون رديت عليك رد واضح. استاذ عمرو عبد المبدي. استاذ عمرو، انا مش سامعك تقريبا، مش عارف انت سامعني ولا لا. الو. بص، هو انت المايك باين ان هو مفتوح بس انا مش سامع حاجه. طب مش عارف. طيب انا هسيب لك المايك. استاذ اسلام اتفضل. الو، سامعني؟ واضح؟ ايوه واضح. تمام. مبدئيا الله ينور على حضرتك، يعني ما شاء الله أبدعت. اشكرك. أنا كان اشكرك. عندي سؤالين. امرك. دلوقتي طبعا أكيد حضرتك عارف الفترة دي فترة دخول امتحانات وجامعات وهكذا وميد تيرمز وهكذا. حصل. كنت عايز أعرف هل فترة الأجازة فترة ال3 شهور تبقى كافية إن أخلص الكورس بالفيديوهات الريكورد ويبقى تمام إن أنا أطبق بالقدر الكافي على المحتوى الكورس؟ ده أول ده سؤال. ماشي ماشي. تمام. كمل. وتاني سؤال حضرتك قلت يعني وانت بتدينا الكورسز هتدينا شوية requirements نشتغل عليها علشان الموضوع يبقى اخرج من الكورس متطور وليا معايا قيمة. بالظبط. فهل ال requirements دي هتفضل موجودة معايا برضو اقدر اشتغل عليها فترة الاجازة وعلى طول up to date ولا ايه؟ تمام تمام تمام. ماشي. انت خلصت كده صح؟ اه تمام. ماشي تمام. اشكرك. حبيبي تسلم. طيب بالنسبة لسؤالك الأولاني، هو فكرة إن أنت عندك امتحانات وفكرة هل الأجازة هتكفيك في ال3 شهور إنك تخلص الماتيريال ولا لأ؟ الأجازة تكفيك تغرق في الماتيريال مش تخلصها بس. يعني عايز أقول لك إن الموضوع نوشن ما بيتعملش لوحده. أنت ما ينفعش تعمله لوحده، أنت لازم تكون نوشن وحاجة يعني فاهم اللي هو أنت كمان ممكن بجانب نوشن أنت هتنزل تشتغل أو تشوف شغل أو هتتعلم مهارة جديدة أو هتاخد مثلا كورسات في مجالك أو بس الشهر كمان هيكفيك جدا، بدليل ان احنا ان شاء الله هنخلص الماتيريال كلها في شهر. فشهر هيكفيك جدا ويفيد كمان. سؤالك التاني كان بخصوص انا يا اما كنت هنسى الاولاني يا اما كنت هنسى التاني، انا عارف. لا استنى، هيجي دلوقتي. سؤالك هل الريكويرمنتس كانت هتكون مثلا ابديتد معاك وماشيه معاك وتكفيك او يعني هتقدر تشتغل عليها في الاجازه ولا لا؟ هي عادي يعني. الريكويرمنتس اللي انا هبعتها او اللي هطلبها من الناس، انا هتعامل معاك كاني عميل وهضغطك نفس ضغطة العميل وهبهدلك نفس بهدلة العميل، او مش بهدلة يعني. بس يعني هحاول اوريك قد ايه العميل بيكون صعب في طلباته وغير واضح، وقد ايه انت لازم تكون اوت اوف ذا بوكس. لازم تتصرف، لازم تشوف حل للموضوع، فاهم؟ فما تقلقش، الموضوع هيكون يعني مناسب لأي وقت انت بتفكر فيه. وساعتها تقدر يعني تبعت لي في اي وقت على تليجرام او كده وهنتناقش مع بعض في اي حاجة هتقف معاك يعني. استاذة نهى، انا اتأخرت عليك، انا اسف. تقدري تتكلمي؟ اتفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هو انا معلش حضرت متاخر وكنت بسال على انا اللي كنت بقول يعني ان انا يو اكس ديزاينر اه وبدرس يو اكس في الجامعه. فانا تمام. كنت محتاجه معلش صوت واضح. لا لا، واضح واضح، اتفضلي. فانا كنت محتاجه نوشن في او الاكسبكتيشن بتاعتي عن نوشن ان هو يعني هيساعد قوي في حوار اليو اكس، تظبيط اليو اكس ريسيرش والبروسيس بتاعت اليو اكس. و يعني انه اليو اكس بيبقى فيه اكتيفيتيز كتير. ف فاهم. يعني انا اعتقد ان هو هيساعد
وانا مش عارفه هو زي مثلا حاجه زي فيج جام. يعني انا اتعاملت معاه بس يعني مش كتير، يعني حاجه سطحيه قوي. اه اه وبرضو في حوار التدريس، يعني ان انا احضر المحتوى بتاع الكورس اللي انا بدرسه. ده بصي، نوشن هيساعدني. ده فور شور يعني. اوكي. لو هتتكلمي في اي حاجه تخص الدوكيومنتيشن، او انك تعملي اورجنايزنج للشغل بتاعك في وان بليس، ايكوال نوشن. خلاص، ما تفكريش بعدها اصلا. مم. اعماق شغلك ديبلي مثلا كشغل يو اكس او كده. انا بصراحه يعني مش عارف ابعاد الموضوع قوي. انا عارف قشور عن اليو اكس، بس يعني مم. ممكن تبعتي لي مثلا حاجات زي تفاصيل للحاجه اللي انت عايز تعمليها عليه، وهقول لك تمام. يعني الليميتيشنز بتاعته، هل يقدر يخدمك في حاجه زي كده ولا لا. بس لو اه بتتكلمي في بوينت تخص ريسيرش وتخص اورجنايزنج وكده، لا هيخدمك ويخدمك جدا كمان. طيب، هو انا يعني المفروض ان انا عندي خبره كبيره في اليو اكس، بس لغايه دلوقتي ما جربتش خالص ان انا اشتغل فريلانس. فالكورس هيساعدني عامة إن في حوار الفريلانس، يعني برضو ده فهمته من كلامك بس بتأكد منه. م. إنه يعني مش بس في نوشن، ممكن مثلا اللي هو يعني شغلي كيو اكس أو كده ألاقي له طريقة يعني على أبورك أو كده، بس ولا ده هيبقى طريق تاني؟ هقول لك على حاجه. مم. انا يعني انا تو ذا بوينت قوي في حته الفريلانس، ان انا اكون فريلانس ريليتد لنوشن. طبعا الفريلانس عموما هي قوانينه عامه، بس انا مم. لما هتكلم عن البروبوزلز، لما هتكلم عن طريقه البحث عن الشغل، لما هتكلم عن البروفايل بيلدينج، لما هتكلم عن حتى الكلام مع العميل، للاسف هكون تارجتد لنوشن. لكن كمفاهيم عامه، انا هتكلم في سيشن كامله عن الفريلانس، وعن شغله بيمشي ازاي، وعن المواعيد، عن حاجات كتير جدا. يعني السيشن دسمه بتاعت الفريلانس، مم. ولكن ستيل هي في اجزاء كتير منها دايركتد لنوشن، بس هتفيدك. تمام. يعني بس هتفيدك. كأبورك أنا ممكن البروفايل بتاعي يبقى فيه حاجة زي نوشن وحاجة زي، يعني ما يتعرضوش إن أنا ببقى بعمل أكتر من حاجة، صح؟ اه طبعا، لا ابورك اصلا هو هم عاملين حتى فيتشر دلوقتي اسمها سبيشاليزد بروفايلز. السبيشاليزد دي هي بتديك القدره انك تشتغلي اكتر من شغلانه باكتر من سكيل. وانا يعني انا اصلا يعني اللهم لك الحمد، انا خبرتي في ابورك كبيره. يعني انا بقالي دلوقتي في ابورك داخل في 4 سنين. ف... فعندي خبره فيه كويسه، ان انا اقدر مم. حتى اساعدك. لو هتسالي بقى عموما على شغل فيه، هو انا اقدر اه اساعدك بعيدا بقى عن الكورس يعني عموما، فما تقلقيش من الحته دي. تمام جدا جدا. اوكي، شكرا جدا. تحت امرك، تحت امرك. آه، احنا اسفين على الاطاله يا جماعه. استاذ اسلام اتفضل. أوكي، دي تاني مرة بس يعني اه الأسئلة ليها علاقة بالإجابة. اتفضل، تحت يعني امرك ولا يهمك. تمام. أنت قلت لي لازم مش نوشن بس اللي يبقى معاك، هيبقى نوشن وحاجة. اه كشغل يعني، او كحاجه انت اه بتعملها. اه اه آه، اه تمام. كنوشن وحاجة، يعني هو حضرتك دلوقتي قلت إن بتنزل فيديوهات، ويعني كعلاقة بالفيديوهات، فأنا هعرف أعمل كذا سكيل، وعليه هعرف أشتغل كفريلانس. فمش ده مظبوط انت ولا أنا فهمت غلط؟ انت تقصد ايه بنزل فيديوهات دي؟ عشان مش فاهم. يعني مش الفيديوز بتبقى ريكوردد؟ اه يعني اه الكورس فيديوز والفيديوز ريكوردد، صح؟ بالظبط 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 ايوه بالظبط. انا من الفيديوز دي هتعلم سكيلز هعرف اشتغل بيها كفريلانس. بالظبط بالظبط صح؟ بالظبط. امال ايه نوشن وحاجة؟ لا انا اقصد نوشن وحاجه، يعني انت كاسلام بتعمل نوشن، يعني بتذاكر نوشن وجنبه انت بتعمل حاجه تانية في حياتك اه انت. طبعا. ايوه ايوه بس ده مقصدي، يعني اللي هو انت مش من اول ما هتبدا معايا الكورس انت هيكفي لك دخلك او احتياجاتك وكل ده عشان لا انت باين طبعا، لا طبعا. مفيش ذكرت كده. حته الصيف وكده، فعشان كده حبيت انوه عليك في دي يعني. مم. وكان قصدي طيب كمان تمام. ان الوقت اللي انت هتحتاجه النوشن مش الوقت اللي هياخد منك يومك كله. لا، انت هتعرف تعمل نوشن وحاجه تانية بس. ايه ف- كمان سؤال معلش. تحت امرك، اتفضل. ال الفيديوز بتبقى ريكوردد ومعايا مدى الحياة، صح؟ اه مدى الحياه لحد ما انا اتكل على الله ان شاء الله. لا لا، ربنا يديك الصحة. مين حبيبي. هيدينا فاليو طب زي دي تاني؟ لا، تحت امرك والله. هسيبها شكرا. تورث عادي. يا سلام. تحت امرك، شكرا. تحت امرك. استاذ مصطفى جمعه اتفضل.
استاذ مصطفى اتفضل. السلام عليكم يا باشمهندس، حضرتك وعليكم سامعني؟ السلام ورحمه الله وبركاته. سامعك. معلش انا كنت داخل متأخر، فاول سؤال بس أنا كنت بسأله من بدري، اللي كنت محتاج اعرف تعريف نوشن. يعني انا اللي فهمته على قد دماغي يعني، بس لا كنت ده محتاج دماغك فوق راسنا افهم والله. منك. الله يبارك في عمرك يا رب. تاني حاجة، انا هشتغل يعني محتاجه كأداة، ان شوية انا مش منظم وكده، فمحتاج انظم شغلي، وانا شغال بشكل تجاري حر يعني. اه فكنت محتاجه لتنظيم وقتي، لتنظيم المهام اللي أنا محتاج أعملها بكرة وبعده الشهر الجاي وهكذا. دوس. ممكن أكون هستخدمه في الأول بشكل بسيط، بس محتاج إن أنا أعتمد عليه، لأن أنا اللي فهمته من حضرتك إن يعني أقدر أعتمد عليه لشهور قدام يعني تقريبا أو كده. لشهور قدام وإن كايه؟ أنا كزي مثلا تذكير او خطه ان انا بقدر اشتغل بالظبط عليها، او ان انا بالظبط احط قدامي مثلا هدف. بالظبط دي كده انا فاهم كويس صح؟ جدا. انت اللي هتقولي الله نوشن ايه، يبارك هو في مش انا عمرك. اللي هقول لك بقى، خلاص كده. تسلم تسلم تسلم. لا يعني هو انت تاني تقريبا قول اتفضل كمل. تاني حاجه، معلش بدون مقاطعه لحضرتك. لا اتفضل. آه، تاني حاجه، انا ممكن يكون عائق شويه قدامي اللغه. امم لا بالعكس، مش عائق فهل ولا حاجه. يعني لا، انا اللغه عندي مش قويه يعني، لا ما بقولك الانجليزي مش مش عائق قوي. عشان خاطر هي مش ريكوايرمنت اصلا، يعني مش مطلوبه. مش مطلوب يعني، حتى في ان انا مثلا الاوبشن ذات نفسه اللي على التطبيق او الموقع مش هيكون اكيد بص هقول لك على بالانجليزي. حاجه. انت داخل هدفك ف- ايه؟ هدفك ان انت عايز تنظم شغلك انت، صح؟ فانت بالظبط فانت بالظبط. يعتبر الجزء الثاني من الكورس او الربع الاخير من الكورس يعني بتاع الفريلانس، انت ممكن تستمع له وتستفيد منه كنولج ليك عموما، ولكن كفكره هو الجزء. من الفضول يعني، من فضولي ان انا اه هبقى عايز اعرفه، لان انا ما اعرفش بكره في ايه يعني، او ما اعرفش مثلا إيه ان انا لو شرحته لحد هل اقدر استفاد من ورا ده او ما استفادش او كده. فيعني بعيدا عن دي يعني مش قصه. فاهمك. انا مش داخل هدفي ان انا اشتغل بيه، قد ما هدفي اشتغل بيه لنفسي. مش قصدي يعني، مش قصدي ان انا هدفي فاهمك. اشتغل بيه لحد، قد ما اشتغل بيه لنفسي. لا هو هيحل لك المشكله دي تماما، اول مشكله. وكفكره ان التولز نفسها جوه مكتوبه بالانجلش، فهي بالظبط عارف ايوه شبيهه بايه كده. انت حضرتك بتستخدم الكمبيوتر صح؟ هي بالظبط. الكمبيوتر الويندوز بتاعه كله ان انجلش، بس احنا خلاص عرفنا ايوه الدنيا بتاعته ماشيه بالظبط ازاي. فهو بالظبط. نوشن كده. ايوه يعني قصدي انه انت قصد حضرتك مثلا ان هم مثلا 30 40 عنصر اقصاها مثلا، فانت بالظبط بتعرف دي بتشتغل على ايه ودي بتشتغل على ايه، بالممارسه خلاص بتبقى القصه بالنسبه لك سهله. بالظبط وبتكتب بتكتب الفيتشرز بتاعتك كلها، وبتكتب كل حاجه جوه بالعربي، فاطمن يعني انت ما بتكونش في حاجه جميل لاي حاجه اوفر يعني، فاطمن تماما. جميل جميل جدا. شكرا ليك وشكرا تحت لذوقك، والله امرك. الله يبارك في عمرك. تحت تسلم امرك. تسلم. شرفتك. باشمهندس محمد عباس اتفضل. اتفضل يا باشمهندس. يعني يا باشمهندس عبد الرحمن، ازيك يا باشمهندس؟ ازي حضرتك عامل ايه؟ انا لسه ما اتاخرتش على الشيفت، انا شفتي كمان نص ساعه. ما تخافش مش بفكرك. انا بس بشكرك على السيشن الجميله دي، ومجهود يعني تسلم عليه الصراحه، وممكن اسامحك في نص ساعه كمان عادي، ما يهمكش. حبيب قلبي تسلم لي يا باشمهندس. يا جماعه اللي ما و- يعرفش باشمهندس محمد عباس، هو السينيور بتاعي في الشغل يعني. الراجل ده فوق المحترم والله بمراحل. ربنا يخليك يا باشمهندس، والله ده احترام منك انت والله يعني. ربنا حبيبي. اعلم بالمحبه، انت عارف يعني، مش عشان حبيب حاجه. قلبي. حبيب قلبي تسلم لي. ان شاء الله تحرمش نكون مني من التلامذه المتفوقين، ما تقلقش. يا باشا، انت من الاساتذه المتفوقين. لا لا يعني، لا لا يعني. ما تقلقش على حاجه برضه يا باشمهندس. حبيبي. حبيب شكرا قلبي شكرا. تسلم. سامحونا يا جماعه، انا وصاحبي نطبل لبعض براحتنا. خدوا راحتكم، لا استاذ. عادي خالص. ايوه يا باشمهندس، انت فاهم بقى. استاذ صالح اتفضل. انا قفلت المايك تاني، انا اسف. ايوه اتفضل كده، انا فاتحه لك. استاذ صالح.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا كنت بس عاوز أسأل سؤالين أو ملخبطين شوية، بس سامحني يعني. أنا أرتبهم لك عادي، اتفضل. الله يكرمك. السؤال الأولاني هو مين الكلاينت بتاعي؟ يعني مين هو بالظبط اللي عاوز إيه يعني حلو. بشكل يعني يعني الأكثر شيوعا الكلاينت بتاعي بيبقى بيدور على إيه حلو جدا. لما أخلص الكورس يعني. حلو. تاني سؤال، لو أنا فشلت إن أنا أقدر أستخدم نوشن في اللي إحنا هنشرحه في الكورس لأي سبب من الأسباب، هل هتبقى عندي المهارة إن أنا أستخدمه على مستواي الشخصي من خلال الموبايل ومن خلال الويب بشكل يعني ابقى حاسس ان انا اصلا نوشن بالنسبه لي كل كذا مره حاولت اخش معاه، بس بحس ان دماغي مش فاهمه اللوجيك بتاعه، فبخرج تاني وارجع لحياتي المشخبطه تاني. فهل انا لو يعني لو ما كملتش فيه كبزنس، استخدمه كبزنس، هل من خلال الكورس هقدر اقف على رجلي ان انا استخدمه في تنظيم حاجتي انا الشخصيه؟ ومعلش سؤال ثالث انا اسف، لا لا، تحت أمرك. الماتيريال بتاعت النهارده هل هتبقى متاحه؟ لان انا للاسف حصل كذا مقاطعه خلال السيشن النهارده، ففي حاجات وقعت مني. هل في مكان هيبقى متاح ان ناخد الماتيريال دي ولا لا؟ واسف للاطاله. لا لا لا، بالعكس. طيب، الماتيريال متاحة. الماتيريال هتكون متاحة إن شاء الله للناس اللي هتخش معايا الكورس، هرفعها بإذن الله، هتكون معاك بكرة بالليل تقريبا إن شاء الله. ان فده شاء كده الله. بالنسبة للماتيريال. تاني حاجة، بالنسبة لنوشن واللخبطة بتاعت نوشن، أنا عايز أقول لك إن إحنا مش هننتقل معاك لليفل البيزنس او لليفل ان انت تعمل حاجه للناس او اعلمك تعمل حاجه للناس قبل ما تكون اصلا انت حياتك منظمه ودنيتك مترتبه. فتاكد ان انت مثلا لو زي ما انت قلت كده لا قدر الله فشلت ان انت تحقق اللي انت عايزه مع الناس، مثلا كانك تفريلانس او كده، فانت هتحقق المطلوب منك انت كشخص، لان ما عنديش اوبشن تاني يعني ان شاء الله. اللي هو انا الناس اللي هتخش معانا انا هيكون بيني وبينها فولو اب دايركتلي بشكل تقريبا يومي، يعني اللي هو الكونتاكت مباشر، انت عملت ايه، طب انت خليت ايه بتاع مش هديك فرصة ان انت ايه تتخاذل يعني في حاجة زي كده. فالموضوع معايا ما فيهوش يعني ما فيهوش نقاش في الحته دي. بالنسبه بقى لاول سؤال انا نسيته، فانت ممكن تقوله تاني دلوقتي. مين عميلي اللي هو تمام اكثر وضوحا ان تمام هو ده عميلي؟ تمام. هي الميموري عندي سؤالين بس. وانا طيب. والله وانا تمام. بص، بالنسبه مين عميلك في نوشن هي تريكي شويه. تريكي ازاي؟ لان مثلا انت دلوقتي، انت كصالح انت عميلي انا، بس انت عميلي ازاي؟ لو انا مثلا كنت جيت لك من اسبوع او من اسبوعين قلت لك يا صالح انا هرتب لك حياتك باستخدام اداه كده اسمها نوشن وبتاع، انت تقريبا ما كنتش هتسمعني او كنت هتطنشني او حاجه زي كده. فمشكله العميل الشخصي او العميل اللي هو او بيرسون يعني زي ما بنقوله، ان هو ما بيكونش مدرك مدى عمق مشكلته. فهو انت بتحتاج تتعب معاه شويه عشان تقنعه ان هو اصلا عنده مشكله. فمثلا ممكن بقى باستخدام ايه، ان احنا النهارده دخلنا كورس فانت بدأت تدرك قد ايه انت عندك مشكله، فبدأت تسعى لحلها، فهتجي لي فانا هحلها لك، وهكذا. فدي ايه، دي كده بوينت. طب العميل بقى اللي ليفل اعلى شويه، ان هو الراجل مثلا الفريلانسر او الراجل اللي شغال في شركه كونسلتنت مثلا، او شغال بيعمل مهام إدارية في شركة. لا، ده واحد بيكون مدرك بالفعل ان هو متمرمط، يعني هو بيكون عنده لود وورك لود وتاسكات اكبر من ان هو لو هو مش مذاكر يعني برودكتيفيتي ومذاكر مانجمنت لاموره الشخصيه، هو بيعاني جدا. فهو ساعتها ده بيكون عميلك لما بيدرك ان هو عنده مشكله. طب لو ما ادركش انه عنده مشكله، انت ممكن كراجل بقى مثلا معاك حل لمشكله الناس، بتبدا تسوق لحل مشكلتك ده. والله لو بتستخدم يعني اساليبك التسويقيه ان انت تعلم العميل ان هو عنده مشكله فيجي لك فتحلها له. العميل بقى اللي انا بتعامل معاه واللي هو اغلب العملاء اللي انا اتعاملت معاهم يعني، هو بيكون عميل عنده ستارت اب بتاعته او عنده تيم بتاعه
او عنده يعني حاجه شبه كده، وهو عايز مثلا يعمل لهم ورك فلو، عايز ينظم الادارات بتاعته، عايز ينظم تاسكاته، عايز ينظم تاسكات الفريق، وهكذا. ساعات بندخل لليفل ديب ان انا اللي انظم له الحاجه، وساعات بنوصل لمرحله يعني اقرب شويه ان انا مجرد ابني له التول اللي هو هينظم عليها، وهو بقى بعد كده ياخد التول دي ينظم بيها اموره مع حاله، انا ماليش دعوه بيه. فاهمني؟ فهنا دي البوينت يعني. اتمنى تول اكون زي CRM مثلا او حاجه زي آه، كده. بالظبط. تول اللي هي سي ار ام ده لو هينظم حاجه مثلا مع العملاء. طب لو هينظم حاجه مع الموظفين بتوعه، لا هبدا اعمل له بقى تاسك ليست وداشبورد، وادخل الموظفين بتوعه واعمل لهم اكونتات واعلمهم ايه هو نوشن، وهكذا. يعني انا كان في مره عميل جالي عشان اظبط له الشغل بتاع تيم السيلز بتاعه، وبالفعل يعني تيم السيلز كمبيعات اتظبط، كمتابعه مع عملاء اتظبط، ككل حاجه. الموضوع اتظبط ليه؟ كان عنده مشكله ان هو التيم الارقام بتتوه منه، ما بيعرفش يكتب الفولو اب اللي هو بيعمله مع العميل، ما بيعرفش يعرف العميل ده انا المفروض اكلمه تاني امتى، وهكذا. وعايز اقول لك يعني كان منبهر بالحل اللي اتعمل بنوشن. وبالنسبه لي انا هي حاجه بيزك جدا، بسيطه يعني. فاهم اللي هو انا عارف ان المكان ده بدوس عليه بعمل منه تاريخ، وهنا بعمل منه منبه، وهنا بعمل منه كذا. فالموضوع كان بسيط يعني. هي دي الفكره انت سوري انا قول اسف، قول اتفضل. قول، لا لا معاك اتفضل. هو انا عندي مأساة دايما في حياتي في موضوع التعلم، ان انا دايما لما ما بشوفش الاوتبوت قبل ما ابدا ابني ابيلد يعني ساعات كتير قوي في ناس بتشرح الحاجة بس انت ما بتبقاش متخيل ايه الاوتبوت اللي انت هتطلعه في الاخر اصلا. يعني انا بعمل كرسي مثلا، فهو يجيب لك خشب ويقطعه وبتاع، وانت ما بتبقاش عارف ان انت في الاخر ده الكرسي اللي هتعمله. فاهم قصدي؟ صح ما بتبقاش صح. عارف. فانا يعني عندي مأساة في ان انا اتخيل نوشن هيطلع ايه في برودكت الفاينل برودكت. عشان كده انا عمال تايه شويه، بص وانا هعمل ايه في الاخر؟ يعني هياخد مني ايه؟ فاهم قصدي؟ بص هقول لك، ما اخبيش عليك ان انا مم. بتوه زيك، بس اه. الفكره فين؟ الاكسبيرينس هي اللي بتنقذني يعني. مم. الخبره بتاعتي وتخيلي للامور واستخدامي المستمر للنوشن والفرق بتاعي ان انا دايما اعرف ايه الجديد، ودايما اجرب الجديد بايدي وعلى نفسي، وكل ده اللي بيخليني لما العميل بيكلمني. خلي بالك برضو من مشاكل الشغل بتاعنا في نوشن ان العميل بيزنقك ازاي. يعني بياخدك في كول، تخش انت وهو كول مع بعض. طب الكول دي هو بيتكلم انجليزي كمان، فاهم يعني؟ مم. هو عمال يلود عليك اكتر، وبيتكلم مم. انجليزي و... وكمان بيطلب منك يسمع منك الحل وانتوا مع بعض في الكلام في الميتنج. فالموضوع بيبقى لود رهيب. فالموضوع مم. بيحتاج منك خبرة كبيرة عشان تقدر تواكب حاجة زي كده. الخبرة دي انا اسأل الله يعني ان احنا ان شاء الله نعرف ناخدها سوا بالشغل اللي احنا هنعملوه. و... وانا هعلمك ان انت ازاي تضغط نفسك ان انت ما تبقاش شايف الاوتبوت، وتشتغل وتطلع. بص حتى فكرة الاوتبوت دي هي فكرة برضو ايه يعني، تريكي شوية. ان انت انا فاهمك في حتة الاوتبوت دي، بس انت بتحتاج اللي هو ايه، طلع حاجة. وحتى الكونسبت ده اللي اسمه السبرنت، كونسبت السبرنتس والاجايل وكده، فكره ان انت بس ايه، طلع البرودكت ويطلع وحش عادي، ويطلع كله عك وكل حاجه، وارجع دخله البايب لاين تاني بتاعت الشغل، وهكذا. وتحسن فيه وترجعه للعميل، والعميل يشوفه، وهكذا وهكذا. لكن ما تتخيلش ان انت ممكن تدرك الاوتبوت النهائي من اول مره. لا يعني احنا حتى عشان نوصل لحاجه زي كده بنتعب يعني. جوائز في السعي، يعني الجوائز في السعي في الرحلة نفسها. 100%. مفهوم. شكرا وآسف على الإطالة. لا تحت مبسوط إن- امرك، تحت امرك. استاذ احمد اتفضل. خير يا هندسة. مساء النور. بعد إذنك، كان عندي صغير، وهو أنا إن شاء الله أنا بكالوريوس السنة دي، فاللي هو عندي 6 شهور بس بكون في الجيش. فهل إن أنا أتعلم الأداة دي ويجي الجيش كده يقطعني بقى كده خلاص اللي هي راحت على الأرض؟ حضرتك لا فاهمني؟ لا، نوشن انا بشبهه بالسواقه. هقول لك يعني هو اي نعم هو اداة. بصراحة الابديتس اللي بتحصل فيها هي اكبر من انك تقدر تفضل مواكبها لو بعدت عنها فترة كبيرة. ولكن نوشن كتول انت بتتعلمها. اصل انت ما بتتعلمش اداة، لا انت بتتعلم كونسبت. يعني انا مثلا جالي عميل من شهرين، جالي قال لي انا عايز اعمل الشغل ده بس على كليك اب. كليك اب ده غير نوشن تماما.
بس انا واحد فاهم مانجمنت وفاهم برودكتيفيتي وفاهم يعني ايه بروجكت مانجمنت وفاهم كل ده. فبالتالي انا فليكسبل مع العميل ان انا هروح اتعلم الاداه دي في يوم واكون محقق للعميل الريكويرمنتس بتاعته. فاهم؟ هي البوينت هنا. لكن انا حتى هشتغل معاك ان انت تابزورب النوليدج وتاخد الكونسبت، ما تاخدش التول نفسها وتبقى عارف ان اصل ما فيش اسهل. خلي بالك من ان انا حتى النهارده كنت اقعد معاك اشرح لك ايه الداتابيز وايه البلوك وايه البيج وايه الكلام ده كله. ما فيش اسهل من كده، وكنت اقعد احرق معاك بالهيله. بس لا، ما كانش ده هدفي. ليه؟ لان الحاجات دي كلها مش هي اصلا الهدف من نوشن يعني. مفهومه ديب قوي عن كده، مفهوم ان هو يوصلك لستيت من الكنترول اعمق من فكره ان انت تبقى حافظ الاداه بتشتغل ازاي وهكذا يعني. سؤالك جميل بصراحه. شكرا أه، لحضرتك. اشكرك، تحت امرك. استاذ عمرو. أه، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. أظن كده الصوت واضح. اللهم لك الحمد. معلش، بس هو كام سؤال كده على السريع. بس هو لازم تحت يبقى في امرك. خلفية عن السيكوال أو حاجة زي كده؟ لا اطلاقا آه كمان. طيب، هو يعني السيستم ده كده كله ممكن يشتغل أوفلاين، أو هو بيشتغل أوفلاين ولا لا برضه لا؟ انتل ناو. بص، دي عامله مشكله كبيره، خلي بالك مع نوشن. من الحاجات اللي مسببه مشاكل يعني مع الناس، اللي هو طب لو انا عايز اشتغل اوفلاين، او لو انا عندي مشكله، او لو انا حتى عايز اشتغل وبعد كده ابقى اعمل ابلود للشغل ده اسينكو مع الاونلاين فيرجن وكده. بس للاسف لحد الان مفيش. لا مفيش فيرجن متاحه اوفلاين، ودي مشكله فعلا. طيب، كان في الحتة اللي هي بتاعت الألارم والحاجات اللي يعني فهمني أنت في الحتة دي. المفروض مثلا النوتيفيكيشن بالظبط، لو أنا مثلا أوفلاين هعرفها إزاي؟ مش هتعرفها. مش اه ما يعني لا لازم ما أبقى اه يعني طبعا لازم يعني يبقى تمام. كونكتد. لازم تكون كونكتد دايما بالانترنت. او لو انت عندك حاجه ايرجنت، دي نصيحه يعني مني ليك، بعيد مع نوشن وبعيد عن كل ده. عندك حاجه ايرجنت بتظبطها على الكالندر بتاعتك. سواء بقى جوجل كالندر، او لو شوف انت شغال بانهي كالندر. وبتظبطها كمان على برنامج اسمه تك ده. يعني مش عارف انت سمعت عنه ولا لا، انا هكتب لك اسمه في الشات دلوقتي. تمام. تك هو بيشتغل اوفلاين وبصراحة هو تول باورفول جدا جدا. وتقدر يعني تستخدمها في حالة زي دي، لو انت عندك urgent appointments مثلا مش عايزها تضيع منك، فتقدر تستخدمها. طيب معلش، آخر سؤال. هو تمام. دلوقتي مثلا الصيغة اللي أنا المفروض بسلم بيها البروجكت للعميل بيبقى صيغتها إيه؟ نوشن. بص، هنشرح يعني حته الشيرنج دي. بس انت بتبني البروجكت بتاعك كله اما في الورك سبيس بتاعتك، يعني في السكتش اللي انا شرحته في الاول ده، يا اما بتبني الشغل كله عندك انت وبتديها للعميل في لينك، وهو يعمل دوبليكيت للشغل عنده، هو ينسخ الشغل ده عنده ويبقى السيستم كله عنده. او ان انت العميل بيديك اكسس في الورك سبيس بتاعته هو، وانت بتخش تعمل الشغل عنده. يعني انا العميل اللي تمام. انا عملت له الفريلانسر اوبريتنج سيستم ده انا عملته عنده هو جوه. ليه؟ عشان انا بحاسبه بالساعه على اب وورك. فانا اللي بشتغله بروح الوج عنده، فعادي يعني اللي هو ايه، حتى لو ضحك عليا وقفل عليا الاكسس ما عنديش مشكله، انا اللي هو الخسران مش انا. لكن لو مهم. عميل مثلا شغال معايا فيكسد برايس، او عميل لسه ما ادانيش حتى ديبوزيت ولا اي حاجه خالص، لا انا بشتغل عندي انا. ولما باجي اديله هو، لا باخد منه بقى الفلوس الاول، او بفرجه قبل ما بديله اللينك يعمل دوبليكيت عنده. أعتقد كل ده لما ندخل في الكورس وكده هيبان بالتفاصيل أكتر، صح كده؟ لا بمراحل يعني. ما تقلق، انا دلوقتي قلت لك كده برضو كلام ادفانسد يعني. انا اسف لو قلت حاجه مش واضحه، بس لا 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 لا، أنا تمام، أنا تمام، أنا برضو أنا فاهم. لا هيبان اكتر بكتير. بص، هو ما شاء الله يعني السيشن ما شاء الله يعني، وإن شاء الله الكورس ده يبقى موفق فيه يعني، إن شاء الله اللهم امين ربنا يا رب. يوفقك كده ويوفقنا اللهم جميعا. امين. اللهم امين. ماشي، شكرا. اشكرك. مسك الختام. ماشي. العفو. اشكرك. طيب، احنا كده الحمد لله خلصنا. انا بشكركم جميعا على انتظاركم وسماع الاسئله وكده. اتمنى اكون فدتكم باللي اقدر عليه، واتمنى يعني انا نفسي كلكم تكملوا معايا الكورس. والله ما الاهداف ماديه يعني، بس انا حقيقي الواحد ما بين نارين، نار اللي هو عايز ايه،
عايز يفيد الناس بكل اللي عنده، وفي نفس الوقت ايه الجانب المادي قصاد المجهود واللود اللي بيتحط. انا تقريبا ما بعملش حاجه في حياتي دلوقتي غير الكورس والشغل، يعني اللي باشمهندس عباس كان بيكلمني عليه ده. بس كده. فبشكركم جدا على وقتكم، وان شاء الله نتقابل على خير، وانا معاكم بقى على السوشيال ميديا. اي حد محتاج اي حاجه انا تحت امره يعني. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.